لسباق الهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان الذي يقام على شرف سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم عبارة عن 17 شوط خاصة بالحيل والزمول وأشواط الهجن السودانية. والشوط الأول الرئيسي شوط الشلفة الفضية الخاص بحيل أبناء القبائل أشواط الإنتاج. جائزة هذا الشوط إضافة إلى الشلفة هناك مرسيدس 450 اس بانتظار الفائزة بالمركز الأول، وهناك أيضا شوط خاص بالخنجر الزمول بالانتظار. نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع في صباح هذا اليوم وفي أشواط الرموز. ما هي إلا لحظات مشاهدينا الأعزاء وينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي. وأين ستتجه الشلفة الفضية في هذا اليوم الاثنين 8 من شهر إبريل لعام 2019 3 من شعبان لعام 1440 للهجرة؟ هذا هو شوط الشلفة الفضية، وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله دائما وأبدا نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. المسافة الرئيسية والمقررة هي 8 كيلومترات. تشارك في شوط الشلفة مصيحة لسالم بن علي الصعاق، الطيارة لجار الله بن حمد بن جار الله بن سالمين، والشاهينية لمنصور بن عبد الله العطية، مزنة لعلي بن راشد بن محمد بن عبد الله المري. الشاهينية تشارك أيضا لسالم بن علي بن دخيل، والجذابة لعلي بن مبارك بن فراج. الشرود والظبي لناصر ولراشد بن ناصر الجبر النعيمي، وحيشة حمد بن علي بن سنيد الدعية. الجزيرة لحمد بن راشد بن مريزيق. مذيار أيضا تشارك لحمد بن عبد الهادي بن نايفة. الشاهينية لمبارك بن سالم بن خجيم. المسك وهي حاملة اللقب لصالح بن حمد القمرة. الشاهينية أيضا لراشد بن ناصر الجبر، والجذابة لسعود بن علي بن فراج. هذه الأسماء 15 حايل موجودة، 15 حايل تبحث عن اختطاف الشلفة. أول كيلومتر ينقضي والمسك مع المقدمة، المسك مع الصدارة. تعود ملكية المسك لصالح بن حمد القمرة على مقدمة الشوط على المركز الأول. ننتقل إلى المركز الثاني، ومن تتقدم على صعيد المركز الثاني في هذه اللحظات مزنة تعود ملكيتها لعلي بن راشد بن محمد بن عبد الله المري على المركز الثاني. الدور والنقلة التالية إلى المركز الثالث. تصل الجذابة، تتقدم الجذابة لعلي بن مبارك بن سالم بن فراج على المركز الثالث، بينما دور الشرود على المركز الرابع، وتعود ملكيتها لناصر بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي يقدم ويدفع بالشرود في شوط الشلفة. يا ملاك يا مضمرين مهرجان حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى، نرى هذه الشعارات وهذه الرموز التي وضعت تكريما للحيل. المركز الخامس اللي تقدمت وخذت المركز الرابع أيضا شعار بن جبر قادم على ظهر الشاهينية لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم، عودتنا إلى المرشحة الأبرز في هذا الشوط حاملة اللقب في مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد في الشهر الماضي. هذه المسك مع المركز الأول صالح بن حمد القمرة راعي صدى من خطف الشوط المفتوح
في الثنايا يقدم اليوم المسك، وهي مرشحة لانتزاع شلف الإنتاج. يتابعها في التضمير أحد الشباب البارزين، أحد فطاحلة التضمير، محمد بن حمد الوهيبي. يلا يا محمداني ركز، بالتركيز مطلوب مع المسك من تحتل المركز الأول وتسيطر تمام السيطرة على مقدمة الشوط. أيضا تبسط نفوذها على شوط الشلفة. إن فازت المسك اليوم فستكون الشلفة الثانية في رصيدها على التوالي في هذا الموسم. بن فراج قادم، الله يا الجذابة. وصيفة الرموز وفي رصيدها رمز الجذابة من تحتل المركز الثاني. علي بن مبارك بن سالم بن فراج يقدم بنت الجذاب على المركز الثاني. سلالة غنية عن التعريف، وهي أيضا كفتها مليئة بالترشيحات. بينما دور المركز الثالث يصل شعار بن جبر، راشد بن ناصر الجبر النعيمي، أحد المنتجين، أحد المميزين بو ناصر في عالم الإنتاج، ويمتلك نخبة أيضا من الزمول. تصل وتتقدم الشرود ناصر بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي على المركز الثالث. المركز الرابع، ومن تتقدم على صعيد المركز الرابع الشاهينية لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي على المركز الرابع. بينما دور المركز الخامس تتقدم على المركز الخامس مزنة لعلي بن راشد بن محمد بن عبد الله المري على المركز الخامس. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم، للمراكز المتقدمة الأولى في هذا الشوط القمة. العودة إلى المسك ويتابعها بالعين المجردة سندبادي قطر صالح بن حمد القمرة، حاضر اليوم مع المسك، حاضر ومتواجد، يتابع المسك، يتابع أحداث ومنافسات ميدان الشحانية، أحد أقطاب المنافسة أبو حمد، أحد الداعمين والمساهمين في نجاح هذه الرياضة. خاطف الشلفة في ليلة البارحة مع صدى من انتزعت الشوط المفتوح، وخاطف أيضا شلفة هذا الشوط في المهرجان الماضي مع هذه المشاركة المسك من تحتل المركز الأول. وهذا هو ديدنها، وهذا هو طبيعة ركض المسك، تقوم راس أو تنتهي راس. يا محمداني اليوم مضغوط، محمداني اليوم لأنه حامل اللقب ويشارك بالمسك، وتنتصف المسافة 4 كيلومترات تفصلنا عن انتزاع المسك للشلفة الثانية في رصيدها. الله يا المسك، الله يا المسك، مرشحة أولى، نجمة بارزة في هذا الموسم، لامعة في هذا الموسم بشعار سندباد قطر صالح بن حمد القمرة. يتابعها محمد بن حمد الوهيبي، راعي صدى من قدم صدى في ليلة البارحة في شوط شلف الثنايا المفتوح. يعود اليوم في شوط الحيل الانتاج، في شلف الحيل يبحث عن الشلفة الثانية في رصيد هذا الشعار، شعار القمرة، ومع هذا المضمر المميز. الله، انفردت المسك بهذا الشوط وانطلقت في هذه اللحظات وابتعدت عن كل المنافسين. ما شاء الله تبارك الله على مسك القمرة، على مسك القمرة من تسيطر على المركز الأول وتبتعد ابتعاد كلي. طارت بالشلفة من بعد 4 كيلومترات منذ انطلاقة الشوط وهو محسوم لهذه الذلول على ما يبدو. ما شاء الله تبارك الله، المسك مع المركز الأول صالح بن حمد القمرة، بينما الجذابة بن فراج مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت الشاهينية في رصيدها أيضا شلفة في العام الماضي، وأيضا حلت في هذا الموسم، نافست منافسات مشرفة في أشواط الرموز. هذه على المركز الثالث شاهينية مبارك بن سالم بن خجيم، أحد خبراء التضمير. الله، المركز الرابع أيضا إحدى المرشحات تصل الشاهينية. يا مرحبا بشاهينية العطية، وصيفة الشلفة في المهرجان الماضي وبطلة الشلفة في مهرجان المؤسس، هي أحد المرشحات. يا تاخذ الشلفة يا تأتي وصيفة الشلفة. هذه على المركز الرابع الشاهينية لمنصور بن عبد الله بن علي
بن عبد الله العطية، أيضا عليها ترشيحات من قبل المحللين. المركز الخامس الانطلاق فيه من مصيحة، سالم بن علي بن متعب الصعاق، حصل دخول من وحيشة، حمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يقدم وحيشة، يتابعها علي بن سالم بن سنيد. الله، بو سالم يصل مع وحيشة في شوط الانتاج. عودتنا الى المركز الاول، الى مسك القمرة، الى البطلة في المهرجان الماضي، الى ابرز المرشحات اليوم. هذه المسك، وهذا هو طبيعة ركضها وأدائها دائما في كل المهرجانات، تقوم راس وتنتهي راس. مسك القمرة مع المركز الأول مع صدارة الشوط. اقتربنا يا أبو حمد، اقتربنا من تحقيق الشلفة، من معرفة بطلة الشلفة. جذابة بن فراج مع المركز الثاني، ولكن الله، تحركت الشاهينية، شاهينية العطية كيلوين عن بطلة الشلفة، عن الانتزاع الشلفة. العطية مع المركز الثالث، الجذابة مع المركز الثاني، المركز الرابع شاهينية بن خجيم، المركز الخامس يصل الصعاق يقدم مصيحة، سالم بن علي بن متعب الصعاق. الشلفة إلى أين يا مضمرين؟ السندباد القطري مع المركز الأول، شعاره يبحث عن الشلفة الثانية في هذا الموسم، شلف الإنتاج، شلف الحيل، 1.5 الكيلو. هناك المسك مع المركز الأول، هل تواصل اليوم المسك وتنتزع الشلفة الثانية أم تكون جذابة بن فراج في رصيدها الشلفة الثانية، أم شاهينية العطية في رصيدها الشلفة الثانية؟ الله، أم تكون أيضا شاهينية بن خجيم تنتزع الشلفة الثانية في رصيدها؟ كل الهجن مرشحة اليوم لاختطاف الشلفة، جميع هذه الأسماء مرشحة، ولكن المسك مع المركز الأول. تقترب الشاهينية. الله، أوعدكم اليوم بمعركة على الشلفة، بمعركة على الشلفة، على انتزاعها، على اختطافها. شوط الحيل، مسك بن قمرة مع المركز الأول، شاهينية العطية قادمة مع المركز الثاني. الله، نقترب من الشلفة، الكيلومتر الأخير يا مضمرين يا مسايرين. المسك مع المركز الأول، الشاهينية قادمة. يا سلام يا سلام، العطية يبحث اليوم، يبحث عن الشلفة بعد أن حل وصيفا في المهرجان الماضي. المسك مع المركز الأول، صالح بن حمد القمرة، ولكن العطية الله، يا الشاهينية طارت بالشلفة، الشلفة إلى العطية، على الهواء مباشرة. منصور بن عبد الله بن علي العطية، هذه حاملة اللقب في مهرجان المؤسس، تعود في هذا اليوم وهي الوصيفة في مهرجان الأمير الوالد. شاهينية بن عطية تنتزع الشلفة. تهانينا والناموس لمنصور بن عبد الله العطية على انتزاع الشلفة، ينتظرها يا منصور، ينتظرها رمزها، توها يلمع لميع، والمزعفر عارفينها على منوالها، ما يودعها المودع ولكن لا وديع. كون خاطي واحد معتني باشكالها. اشكرك يا منصور على الاعتناء بالشاهينية، من خطفت الشلفة الثانية الى العطية. سلام يا الشاهينية، سلام، تنتزع الشلفة مع الشاهينية. تهانينا والناموس لمنصور بن عبد الله بن علي العطية على انتزاع الشلفة الفضية للحيل. تهانينا والناموس. المركز الثاني الجذابة لعلي بن مبارك بن سالم بن فراج. المركز الثالث الشاهينية المبارك بن سالم بن خديم العذبة. المركز الرابع مصيحة لسالم بن علي بن متعب الصعاق. المركز الخامس الظبي لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. تهانينا والناموس لمالك الشاهينية منصور بن عبد الله بن علي العطية. والجدير بالذكر بأن الشاهينية هي حاملة اللقب
في مهرجان حضرة في مهرجان المؤسس في هذا الموسم، ووصيفة الشلفة في مهرجان الأمير الوالد، واليوم تعود لتتوج بطلة بالشلفة ولتضيف الشلفة الثانية في رصيدها في هذا الموسم. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق، ويستاهل الناموس. العطية منصور بن عبد الله بن علي العطية. وهذا هو ملخص شوط الشلفة الخاص بالحيل لأبناء القبائل اليوم. شلفة الإنتاج قطعت المسافة في توقيت زمني مميز 12 دقيقة 22 ثانية، جزئين من الثانية. التهاني والناموس لمنصور بن عبد الله بن علي العطية وللعطية على هذا الفوز المستحق اليوم، ولمحبين شعار ومحبين الشاهينية وهل الشاهينية اليوم. المركز الثاني وصلة الجذابة قطعت المسافة في 12 دقيقة 28 ثانية، جزء واحد من الثانية. التهاني والناموس للوالد علي بن مبارك بن سالم الفراج وأبنائه الكرام. المركز الثالث تصل الشاهينية قطعت المسافة في 12 دقيقة 31 ثانية، جزء واحد من الثانية. التهاني والناموس لمالك الشاهينية مبارك بن سالم بن خجيم العذبة. تهانينا والناموس للجميع. أيها الأعزاء، بهذا الشوط نتعرف على الفائزين بالشلفة الحيل الإنتاج، وشوط الخنجر الخاص بزمول الإنتاج يستعد للانطلاقة. وأحيل الكلمة والميكروفون للزميل مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون في كل مكان، أسعد الله صباح حضراتكم بكل خير. نحييكم أجمل وأطيب تحية صباحية في هذا اليوم الاثنين 8 من أبريل 2019، حيث نتابع مع حضراتكم على الهواء مباشرة انطلاقة أشواط الكبار الحيل والزمول الخاصة بأبناء القبائل في هذا المعترك الكبير وهذا المهرجان الغالي، على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة الثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. هذه الأشواط الرئيسية الصباحية الخاصة بالإنتاج كانت الشاهينية حاضرة بأول الأشواط الصباحية فائزة ومنتزعة للشلفة الفضية الخاصة بالحيل لأبناء القبائل منصور بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. أهني هذا الشعار ومالكه وعشاقه على تحقيقها لرمز من رموز هذا المهرجان الغالي. على بركة الله، وقبل لحظات انطلق شوطنا الأول الرئيسي الخاص بالزمول
الرئيسي في هذا الصباح، شوط الإنتاج والمنتجين. جائزة الشوط رمزا من رموز المهرجان خنجر فضي، بالإضافة إلى سيارة رينج روفر سبورت. يا سلام، الله، انطلقنا مع هذه الأسماء العملاقة من الزمول. 8 كيلومترات مسافة وعمر هذا الشوط. نتمنى التوفيق إن شاء الله لكل المشاركين في هذا اليوم وفي يوم الغد وبعد الغد. خلاص، الله، المركز الأول. نتعرف على صيفيان اللي يحتل المركز الأول بشعار حمد بن محمد بن عبيد بن مرزيق المري على المركز الأول وعلى الصدارة. يقود الأسماء على المركز الأول وعلى الصدارة. في المركز الثاني هنا قراش لدخيل بن سالم بن علي المري على المركز الثاني. يليه بالمركز الثالث وصول سلهود راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي على المركز الثاني. المركز الثالث كما أسلفت قبل لحظات كان بالمركز الأول صيفيان حمد بن محمد بن عبيد بن مريزيق المري على المركز الثالث. المركز الرابع يتواجد بحر، يا سلام، بحر حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح. هذا هو بحر، وهذا هو شعار غيث خاطف الشلفة أو خاطف الخنجر في شوط الثنايا. أيضا شوط الإنتاج يقدم بحر في هذا الشوط. طبعا عصاته ببطانه. هذا هو ينطلق في هذا المسار حاملا لهذا الشعار الخطير والكبير. حزام بن زيد بن نديل المركز الخامس. المركز الخامس عفيف راشد بن ناصر بن راشد آل جبر النعيمي على المركز الخامس. ها هي النتيجة الأولى متابعينا مشاهدينا الكرام على المراكز الخمسة الأولى التي اندفعت وانطلقت في طريق الخنجر الفضي، في طريق الناموس، في طريق التحدي، في طريق البحث عن تحقيق رمز غالي ورمز ثمين في هذا الختام الكبير، رمزا من رموز هذا المهرجان. يا سلام، اليوم غير يا أخواني، اليوم جو رياضي، رقص شحاني أصيل في ميدان التحدي هنا بمنطقة الشحانية، درة ميادين سباقات الهجن في الخليج. أغلى وأثمن وأغلى الميادين في الخليج هو ميدان التحدي. الله، نعود إلى مجريات شوطنا، إلى مجريات الشوط. إلى النعيمي على المركز الأول يقدم اسمين في هذا الشوط، سلهود راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي على المركز الأول على الصدارة وعلى مقدمة الشوط. يقود الأسماء في هذا المسار في شوط الخنجر. في مسار الناموس، بينما المركز الثاني قراش على المركز الثاني، خيل بن سالم بن علي المري على المركز الثاني. المركز الثالث نقلة أخرى إلى المركز الثالث، إلى من؟ إلى الصيفيان على المركز الثالث. حمد بن محمد بن عبيد بن مرزيق المري على المركز الثالث. المركز الرابع بحر، ديروا بالكم على بحر، أحد الأسماء الخطيرة في هذا الشوط وأحد الشعارات العملاقة في هذا العالم الساحر. حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح على المركز الثالث. المركز الرابع عفيف على المركز الرابع. المركز الخامس هنا يتقدم شعار النعيمي على المركز الخامس مع خطير ناصر بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي، وتقدم آخر من قبل معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري. راحت 4 كيلومترات فمان الله، وبقي أمامنا 4 كيلومترات أخيرة. بدأت الزمول يا أخواني تقترب من بعضها البعض، ولكن
أين أسماء نعرفها في هذا الشوط تحديدا؟ أسماء قوية وحاضرة في هذا المسار. دائما هذه الأسماء شوفوها على الكادر السفلي عبر شاشة قناة الريان. اليوم معركة من معارك الشحانية اليوم في أقوى الأشواط وأعتاها بالنسبة للزمول، تحديدا الإنتاج. الله، من هو سعيد الحظ اليوم الفائز؟ فائزا بخنجر فضي، فائزا بشوط الرئيسي، وفائزا بسيارة رينج روفر سبورت. الله، آخر موديل طبعا، آخر موديل في ميدان الشحانية. جوائز نقدية، جوائز عينية، رموز مستهدفة من قبل ملاك الهجن في الخليج. هنا يحضرون في هذا اليوم وفي هذا المهرجان تحديدا، مهرجان ختامي كبير يقام على أرض ميدان التحدي. نتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله، نتمنى التوفيق. عودة إلى المركز الأول، إلى قراش على المركز الأول. يلا يا قراش، تخيل بن سالم بن علي المري على المركز الأول يقود الأسماء وينطلق ويغير إلى مقدمة الشوط حاملا لشعار. تخيل بن سالم بن علي المري على المركز الأول. المركز الثاني بن مريزيق على المركز الثاني. صيفيان على المركز الثاني. حمد بن محمد بن عبيد بن مريزيق المري أحد الأسماء التي ارتبطت بهذا الشعار، شعار بن مريزيق، وهي أيضا سلالة غنية عن التعريف، سلالة صيفيان على المركز الثاني. المركز الثالث الهدوء الذي يسبق العاصفة مع بحر. الله، تتلاطم أمواج هذا البحر الهائج اليوم. البحر الهائج يبحث هنا حزام بن زيد عن تحقيق رمز آخر، ويتمنى أن يحقق بحر أحد هذه الأسماء المرشحة أن يحقق هذا الناموس اليوم. المركز الرابع الشعار الوردي على المركز الرابع، مع هنا معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري على المركز الرابع. شعار غني عن التعريف، شعار بن مهيرة على المركز الرابع، ينطلق أيضا باحثا عن تحقيق هذا الرمز الغالي والسيارة الرينج روفر. الله، نشوف المركز الخامس، نشوف المركز الخامس. الله، الطاير على المركز الخامس. الطاير، مرحبا بالطاير وبشعار الطاير على المركز الخامس. ينطلق ويندفع عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، أحد الأسماء المرشحة، أحد الأسماء العملاقة، يبحث هذا الاسم الخطير. الله، لكني ماذا أرى بعد الطاير؟ أرى مجموعة ضخمة وكبيرة. يا سلام، السناري قادم، وايضا المتحد بعير الزبداني قادم، وشعارات قادمة، وشعار بن فهيدان. الأسماء في موقع واحد، 8 أسماء تقريبا في موقع واحد. لكن نعود إلى كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية. عن خط النهاية وعن الناموس وعن السيارة الرينج روفر سبورت وعن الخنجر الفضي. الله، الخنجر لمن؟ صيفيان غير إلى المركز الأول، شعار غني عن التعريف، ولكن يحاول مالك قراش أن يقرش الخنجر اليوم، أن يقرش الخنجر، يروح بالخنجر. وبن مهيرة على المركز الثالث يترصد. وخطير هذا الاسم، معجز بن مهيرة. والطاير جاكم، الطاير طاير من الفرحة،
الطاير على المركز الرابع. ينطلق هنا بن سالمين، ولكن المقدمة الله، معجز معجز معجز. سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري مع المركز الأول. شعار بن مهيرة، روح يا بن مهيرة، حرك الحديدة، روح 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 إلى الخنجر إلى الخنجر. ماذا تنتظر يا بن مهيرة؟ لا يروح الخنجر، لا يروح الخنجر، لا تروح السيارة الرينج روفر. ماذا تنتظر؟ ماذا دهاك أيها البطل؟ ماذا دهاك؟ ماذا دهاك؟ الخنجر الخنجر الخنجر. الله، ثقة الكبار تقود بمهيرة في الشوط الرئيسي. الله الله الله. جود مورنينج يا بمهيرة، صباحك ناموس، صباحك رينج روفر سبورت مع الخنجر الفضي، مع الشوط الرئيسي، مع ناموس ولا أروع يحققه معجز. تهانينا والناموس لسالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري على تحقيق هذا الاسم العملاق لرمز من رموز هذا المهرجان الغالي. المركز الثاني، المركز الثاني المركز الثاني صيفيان. المركز الثاني قراش دخيل بن سالم بن علي المري. المركز الثالث، المركز الثالث بنشوف المركز الثالث. وصل المتحد سالم بن علي بن سعيد الجربوعي المري. المركز الرابع والخامس بنشوف عند بالإعادة إن شاء الله. على كل حال المركز الثالث صيفيان حمد بن محمد بن عبيد آل مرزيق المري. المركز الرابع، المركز الرابع الطاير عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. المركز الخامس. على كل حال بنشوف إن شاء الله بالإعادة. نهني مالكي معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري، شعار بمهيرة الذي حقق الخنجر في الشوط الرئيسي الأول الخاص بالزمول. معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري في هذا المسار المميز، حقق الخنجر في الشوط الرئيسي الأول وحقق السيارة الرينج روفر سبورت. تهنئة خاصة لعشاق شعار بمهيرة على هذا الفوز المستحق. التوقيت الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية. من 10 دقيقة 45 ثانية، 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني، المركز الثاني هذا هو قراش لتخيل بن سالم بن علي المري. توقيت الزمني 12 دقيقة 48 ثانية، 5 أجزاء من الثانية. المركز الثالث وصل صيفيان لحمد بن محمد بن عبيد آل مرزيق المري. التوقيت الزمني 12 دقيقة 50 ثانية، 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الرابع، المركز الرابع هذا هو المتحد لسالم بن علي بن سعيد الجربوعي المري. المركز الخامس الطاير بشعار بن سالمين مع عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. تهانينا والناموس للجميع. متابعينا مشاهدينا الكرام، تهنئة خاصة لعشاق الشعار بمهيرة، حقق الخنجر في معركة من معارك ميدان الشحانية في هذا اليوم. تهانينا والناموس. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم وأرحب بكم أجمل وأطيب تحية، فسلام من الله عليكم
ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. إذا متابعينا الأعزاء، انطلاقة شوطنا الثالث للحيل الإنتاج ومن مسافة 8 كيلومترات. جائزة هذا الشوط نيسان باترول ستيشن. إذا أيها الحفل الكريم، انطلقت الأسماء واندفعت هذه الشعارات المميزة لتزين أرضية هذا الميدان. نتقدم مباشرة مع المركز الأول، الشكلة مع المركز الأول حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي من يقدم لنا الشكلة مع المركز الأول. المركز الثاني تتقدم الجزيرة على ثاني الأسماء سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري من يصل على ثاني التحديات مقدما لنا الجزيرة على ثاني التحديات. المركز الثالث تتقدم على ثالث الأسماء الجذابة ناصر بن عبد الله بن عيسى المسيفري من يتقدم مع المركز الثالث من يقدم لنا الجذابة على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل في هذه اللحظات على رابع الأسماء أسيمة مع المركز الرابع تتقدم بشعار تخيل بن سالم بن علي المري من يقدم لنا أسيمة. المركز الخامس في هذه الأثناء مشهورة صالح بن علي بن عبد الهادي الغفران المري من يقدم لنا مشهورة على خامس الأسماء من تبحث عن الشهرة في هذا المركز للبحث وعن المركز الأول. إذا متابعينا الأعزاء، هاي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة، ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع شعار الزعبي، أعود مع الشكلة حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي من يتقدم مع المركز الأول من يقدم لنا الشكلة. المركز الثاني تصل في هذه الأثناء الجزيرة على ثاني الأسماء سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري من يقدم لنا الجزيرة على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل في هذه الأثناء الجذابة مع المركز الثالث ناصر بن عبد الله بن عيسى آل سريد المسيفري يتقدم مع المركز الثالث يقدم لنا الجذابة. المركز الرابع رابع التحديات مشهورة صالح بن علي بن عبد الهادي الغفران المري يقدم لنا مشهورة بن عبده على رابع الأسماء. المركز الخامس الغزيل على المركز الخامس ناصر بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي يقدم لنا الغزيل على خامس التحديات مع المركز الخامس. إذا متابعينا الأعزاء، ها هو نداؤنا الثاني للخمسة المراكز المتقدمة، ولكن الشكلة لا زالت متحكمة بهذا المسار وبهذا الانطلاق وبشعار الزعبي من يتقدم مع الشكلة حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي يتقدم مع المركز الأول، ولكن الجزيرة على ثاني الأسماء سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري يقدم لنا الجزيرة على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل الجذابة ناصر بن عبد الله بن عيسى المسيفري يتقدم مع المركز الثالث يقدم لنا الجذابة في هذه اللحظات. المركز الرابع تصل من الجانب الآخر تتقدم مع المركز الرابع دوما ناصر بن مسلم بن سالم النابت المري يتقدم مع دوما على رابع الأسماء ينطلق مع هذا الاسم الكبير. المركز الخامس مشهورة على خامس الأسماء تتقدم بشعار صالح بن علي بن عبد الهادي المري من يصل مع مشهورة على خامس التحديات. ولكن متابعينا الأعزاء، أشوف الجزيرة غيرت مع المركز الأول، أشوف الجزيرة غيرت مع الريادة.
صاحبة الإنجازات، صاحبة العوايد، تتقدم مع المركز الأول سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري، وفي رصيدها رمز في العام الماضي. تتقدم مع المركز الأول، تنطلق بهذا الاسم الكبير، بهذا الاسم المميز، الجزيرة مع المركز الأول. ولكن الجذابة مع المركز الثاني تتقدم بشعار ناصر بن عبد الله بن عيسى المسيفري، يقدم لنا الجذابة على ثاني الأسماء. الشكلة مع المركز الثالث حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح، يصل مع المركز الثالث. يتقدم الزعبي يقدم لنا الشكلة. المركز الرابع تصل في هذه الأثناء دوما مع المركز الرابع ناصر بن مسلم بن سالم آل نابت المري، يقدم لنا دوما، ينطلق بدوما في هذه الأثناء، في هذه اللحظات. مشهورة يا الغفراني، مشهورة تتقدم، مشهورة لصالح بن علي بن عبد الهادي بن عبد المري، يتقدم مع مشهورة، ينطلق مع مشهورة على المركز الأول. ولكن الجزيرة لا زالت متحكمة بهذا المسار، ما زالت متحكمة بهذا الانطلاق. يا بن مهيرة ينطلق مع المركز الأول، ينطلق مع الجزيرة. سالم بن حمد بن سعيد بن مهيرة المري ينطلق مع المركز الأول. ولكن الزعبي الشكلة مع المركز الثاني حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي ينطلق على ثاني الأسماء. الجذابة مع المركز الثالث، الجذابة على ثالث الأسماء ناصر بن عبد الله بن عيسى المسيفري، ينطلق مع المركز الثالث، ينطلق مع الجذابة. المركز الرابع، رابع التحديات، تصل مشهورة، يتقدم شعار بن عبده صالح بن علي بن عبد الهادي الغفران المري، ينطلق مع المركز الرابع، يقدم لنا مشهورة. ولكن دوما مع المركز الخامس، دوما على خامس الأسماء ناصر بن مسلم بن سالم آل نابت المري، ينطلق مع المركز الخامس. غير الدوما مع المركز الرابع. وأيضا أشوف مزنة، أشوف شعار بن سالم مين، وايضا اشوف شعار تخيل بن سالم المري. ولكن متابعينا الاعزاء، الجزيرة والشكلة مع المركز الاول، الشكلة مع الريادة حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي. الجزيرة مع المركز الثاني سالم بن حمد بن سعيد بن مهيرة ينطلق مع الجزيرة على ثاني الأسماء. المركز الثالث الجذابة على ثالث الأسماء، تنطلق بالشعار ناصر بن عبد الله بن عيسى المسيفري. المركز الرابع تصل في هذه الأثناء، تتقدم مشهورة صالح بن علي بن عبد الهادي. وصلت مزنة، وصل بن سالمين، سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين، ينطلق مع مزنة، يتقدم مع مزنة على خامس الأسماء، على خامس التحديات. وأيضا وصلت تقدير على خامس الأسماء عبد الرحمن بن راشد بن محسن بن حمد بن عبدان، يتقدم مع تقدير، ينطلق مع تقدير. ولكن متابعينا الاعزاء، الزعبي لا زال متحكما، قابضا على المركز الاول، قابضا على عرش الصدارة، متربعا مع الشكلة. الله يا الشكلة، حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي يتقدم مع المركز الاول، يتقدم بهذا الاداء الكبير. ولكن الجزيرة وبن مهيرة سالم بن حمد بن سعيد بن مهيرة المري ينطلق مع المركز الثاني، ينطلق مع الجزيرة. المركز الثالث تنطلق في هذه اللحظات، تتقدم بهذا الاداء الكبير. الجذابة مع المركز الثالث. المركز الرابع تصل مزنة، يصل بن سالمين على رابع الاسماء سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين، يتقدم مع المركز الرابع، يقدم لنا مزنة. المركز الخامس مشهورة مع المركز
المركز الخامس صالح بن علي بن عبد الهادي المري، ولكن الشكلة مع المركز الأول، الشكلة مع الريادة. الزعبي على أول الأسماء حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي يتقدم مع المركز الأول، ينطلق مع الريادة. الجزيرة مع المركز الثاني، بن مهيرة يتقدم مع الجزيرة، غيرت مع المركز الأول، استلمت زمام هذه الأمور. الشكلة والجزيرة، التحدي الأخير ما بين الشكلة وما بين الجزيرة. المنتجين الجزيرة أم الإنجازات، أم العوايد. الله يا بن مهيرة، ينطلق مع الجزيرة على أول الأسماء. سالم بن حمد بن سعيد المري يتقدم مع المركز الأول. المركز الثاني تتقدم على ثاني الأسماء، تنطلق الشكلة، ينطلق الزعبي على ثاني التحديات. حافظ على هذا الأداء، حافظ على هذا التميز يا الزعبي. حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي ينطلق مع المركز الأول، ينطلق مع هذا الأداء. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، الله، كيلو الحسم. الجزيرة، الشكلة، الجزيرة مع المركز الأول، الشكلة مع المركز الثاني. بن مهيرة والزعبي يتقدمون مع المركز الأول والثاني، المركز الأول والثاني. الجزيرة، الشكلة، اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة. الشكلة، الجزيرة وشعار صاحب الخنجر، شعار معجز، وأيضا يقدم لنا الجزيرة في هذا الصباح. سلام يا راعي معجز، سلام يا مالك الجزيرة، سلام بدون أي أوامر، بدون أي إزعاج. الشوط شوط الجزيرة، الشوط شوط أم الإنجازات، أم العوايد، تتقدم بهذا الكبير، بهذا الأداء المثير. والنقطة الثانية لهذا الشعار، لشعار بن مهيرة، من قدم لنا منجز. سلام يا المملكة، سلام، السلامات إلى أبناء المملكة، سلام يا الجزيرة، سلام يا بن مهيرة، سلام، تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت الشكلة حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي. المركز الثالث مزنة سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين. المركز الرابع وصلت مشهورة صالح بن علي بن عبد الهادي المري. المركز الخامس الغزيل ناصر بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي. إذن متابعينا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لمالك الجزيرة وشعار بن مهيرة، من قدم لنا معجز في شوط الخنجر في هذا الصباح، وقدم لنا الجزيرة في الشوط الذي يليه. والسلامات إلى أبناء المملكة العربية السعودية على هذا الفوز والانتصار. تهانينا والناموس لك يا بن مهيرة. سالم بن حمد بن سعيد بن مهيرة. التوقيت الزمني ساعة وصول الجزيرة إلى خط النهاية، منتزعة هذا الشوط بكل أريحية تامة، وعصاتها بإبطانها. أم الإنجازات، أم العوايد تصل بهذا الانطلاق وتتقدم مع المركز الأول. 12 دقيقة 36 ثانية، 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا بن مهيرة على هذا الفوز والإنجازات في هذا الصباح المثير. المركز الثاني وصلت الشكلة حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي. 12 دقيقة 39 ثانية، 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا الزعبي على هذا الفوز والانتصار. من حققت الشكلة المركز الثاني. المركز الثالث مزنة سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين. التوقيت الزمني ساعة وصول مزنة إلى خط النهاية محققة. المركز الثالث 12 دقيقة 53 ثانية، 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في انطلاقات هذا الصباح الخاصة بمنافسات الكبار وسن الكبار. على بركة الله مشاهدينا الكرام، تنطلق هذه الأشواط هنا على أرضية ميدان الشحانية، ونتابع هذه الانطلاقات من خلال شاشة قناة الريان. نبدأ مع هذا الشوط الرابع، شوط خاص بالزمول ضمن هذه الأشواط الخاصة بالإنتاج والمنتجين. نبدأ مع هذا الشوط لنتابع المنافسة ونتابع التحدي. نبدأ بالبداية والصدارة هنا وأول المراكز. أتابع الواعي سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز من يتقدم في هذه اللحظات، من يقدم الواعي على البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني المراكز وصل اشعار هنا ايضا القادم في هذه اللحظات شعار بن مهيرة يتقدم مشاهدينا الكرام مع العماج القادم مع ثاني المراكز علي بن سالم بن سعيد الجربوع المري، بينما أتابع القادم والمتقدم هنا مع ثالث المراكز وصول من غيث يتقدم مع ثالث المراكز حمد بن محمد بن عويض بن هلال العذبة يتقدم مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء في هذه اللحظات. أتابع الأسماء القادمة والمتواجدة مشاهدينا الكرام هنا في هذا الشوط في أشواط الإنتاج والمنتجين هناك مع هذه الأسماء والشعارات. رابع الأسماء أتابع التقدم أتابع في هذه اللحظات وصول مشاهدينا الكرام من سرمد عبد المحسن بن راشد بن محسن بن عبدان القادم، ولكن التغيير من الباز ناصر بن عبد الله بن ناصر الحفيظ المري هنا القادم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصول من شعار الصعاق القادم مع مغامر سالم بن محمد بن علي الصعاق يتقدم في هذه اللحظات مع خامس المراكز. هكذا النداء مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان لمراكزنا الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط. 5 أسماء وتويوتا ستيشن جي اكس في الانتظار للفائز بالمركز الأول. أعود هناك مع البداية أتابع الواعي على الصدارة سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز يتقدم في هذه اللحظات، ينطلق مع الواعي على البداية والصدارة. الله يا بن قحيز من ينطلق هنا ويتقدم الجميع، ينطلق أيضا بمتابعة الواعي هنا على الصدارة، بينما أتابع غيث القادم مع ثاني المراكز حمد بن محمد بن هلال العذبة القادم مع ثاني المراكز في هذه اللحظات، بينما أتابع شعار بن مهيرة يتقدم هنا بعد أن قدم لنا أسماء وقدم لنا الجزيرة في الشوط الماضي وقدم معجز في خنجر الزمول الانتاج. ينطلق في هذه اللحظات يقدم شعاره هنا مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء الله يا الصعاق بدأ بالتقدم في هذه اللحظات، يقدم مغامر سالم بن محمد بن علي بن متعب الصعاق القادم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصول من الحنيش راشد بن هزاع بن علي العذبة يتقدم شعار بن حبونة القادم مع خامس المراكز في هذه اللحظات. الله الأسماء القادمة مشاهدينا الكرام، ولكن المتابعة هنا مع هذه الانطلاقة واشعار بن قحيز هناك ينطلق بالبداية والصدارة مع الواعي على أول المراكز، يقود
هذه الأسماء ينطلق بالبداية والصدارة الواعي سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز هنا بالبداية بالانطلاق والصدارة. هناك مشاهدينا الكرام في الكادر الأعلى كما تتابعون هنا الواعي وانطلاقته هنا على الصدارة، بينما أتابع وصول من غيث القادم مع ثاني المراكز. يتقدم غيث حمد بن محمد بن هلال العذبة يتقدم مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول في هذه اللحظات وصل مغامر القادم بشعار الصعاق سالم بن محمد بن علي بن متعب الصعاق، ولكن أتابع التقدم. وصل برزان في هذه اللحظات مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل يتقدم ويقدم لنا برزان مع ثالث المراكز. نتابع القدوم والأسماء القادمة. هنا أتابع خامس المراكز الحنيش راشد بن هزاع بن علي بن حبونة يتقدم ينطلق مع خامس المراكز. مشاهدينا الكرام الله الأسماء في أشواط الإنتاج والمنتجين. مشاهدينا الكرام نتابع هذا التقدم، نتابع هذا التحدي في منافسات الكبار. نتابع هناك بن قحيز على الصدارة منذ البداية يقود المسيرة، ينطلق على أول المراكز الواعي سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز مع البداية والصدارة، ولكن أتابع غيث القادم مع ثاني المراكز حمد بن محمد بن هلال العذبة يتقدم في هذه اللحظات، يقدم لنا شعاره المميز هنا مع ثاني المراكز. ولكن شعار البرنس بدأ بالتقدم من خلال هذه اللحظات. وصل برزان يتقدم مع ثالث المراكز مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل الله يا بن حبونة قادم في هذه اللحظات. يقدم أيضا الحنيش راشد بن هزاع بن علي بن حبونة يتقدم. ومن الجانب الآخر أتابع الباز وأشعار بن حفيظ القادم مع الباز ناصر بن عبد الله بن ناصر آل حفيظ المري. الله 3 كيلو ما تبقى عن النهاية والأسماء القادمة. مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات، ولكن العودة هناك، العودة دائما مع البداية والصدارة هناك مع الواعي على أول المراكز. مشاهدينا الكرام سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز هناك ينطلق على الصدارة، يقدم شعاره هناك بالبداية في أول المراكز. ولكن غيث هنا يتقدم القادم مع ثاني المراكز حمد بن محمد بن هلال العذبة يتقدم مع غيث ينطلق مع ثاني المراكز. ولكن أتابع القادم. وصل برزان مع ثالث المراكز مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل يتقدم ينطلق مع ثالث المراكز. مشاهدينا الكرام ووصول من الباز ناصر بن عبد الله بن ناصر آل حفيظ المري قادم مع رابع المراكز واسم جديد يتدخل في هذه اللحظات. وصل برزان فهد بن سالم بن علي العطر يتقدم في هذه اللحظات. هنا القادم مع هذا الانطلاق مع خامس المراكز، ولكن العودة إلى البداية. الله يا بن قحيز على البداية على الانطلاق. بدأنا بالاقتراب مشاهدينا الكرام، ولكن الواعي على الصدارة، الواعي على البداية ينطلق مشاهدينا الكرام، يقود الأسماء، يقود المسيرة منذ البداية. الواعي بشعار سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز على أول المراكز. ولكن غيث قادم حمد بن محمد بن هلال العذبة القادم مع ثاني المراكز. وصل برزان، وصل شعار البرنس يتقدم في هذه اللحظات مع ثالث المراكز مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل
عقيل، ولكن الله يا القادم. وتابع برزان فهد بن سالم بن علي العطر القادم مع هذه اللحظات مع رابع المراكز ووصول مشاهدينا الكرام. وصل مقدام حمد بن سعيد بن محمد الخيارين. الله يا مقدام يتقدم في هذه اللحظات الى اسماء الخطيره والقويه مشاهدينا الكرام، ولكن بنك حيز هناك على البدايه والصداره. الواعي يغادر، ينطلق مشاهدينا الكرام مع البدايه، يريد الانتصار، يريد ناموس هذا الشوط. ركز وتابع. وصل برزان الله، ولكن شوف مقدام القادم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام. برزان ومقدام في انطلاق مشاهدينا الكرام. وهناك ايضا وتابع التقدم. وصل هناك. الله يا الاسماء، ولكن العوده هناك مع الحزام الاخضر مع الواعي سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيس على الصداره. وهنا وتابع برزان مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل. هنا ينطلق القادم مع ثاني المراكز مشاهدينا الكرام، ولكن الواعي على الصداره. الواعي وبن قحيس ينطلق مشاهدينا الكرام. 500 متر اخيره ما تصل عن النهايه. الله بن قحيس، ولكن بن عقيل قادم مع برزان. الله مع اللحظات الاخيره. الواعي ولكن برزان يغير على الصداره. ينطلق بالبدايه مشاهدينا الكرام. مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل ينطلق ويغير على الصداره. الله مع اللحظات الاخيره يخطف ناموس هذا الشوط. بن عقيل يذهب بهذا الانتصار. تهانينا والناموس لمسلم بن محمد بن طالب بن عقيل النابت على هذا الفوز والانتصار. هنا مع لحظات وصول برزان الى خط النهايه. ثاني المراكز وصل الواعي لسعيد بن محمد بن سعيد بن قحيس. ثالث المراكز كان الوصول من برزان فهد بن سالم بن علي العطر. رابع المراكز وصل مقدام حمد بن سعيد بن محمد الخيارين. وخامس الاسماء كان الوصول من غيث حمد بن محمد بن هلال العذبه. هكذا كانت النتيجه مشاهدينا الكرام. تابعنا المنافسه حتى اللحظات الاخيره، واستطاع شعار البرنس ان يخطف ناموس هذا الشوط. من قدم لنا برزان نهني على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 13 دقيقة 17 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمالك برزان مسلم بن محمد بن طالب بن عقيل النابت. بينما وصل في ثاني المراكز الواعي لسعيد بن محمد بن سعيد بن قحيس، وصل ب 13 دقيقة و20 ثانية و8 أجزاء من الثانية. ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام. وصل برزان لفهد بن سالم بن علي العطر بتوقيت 13 دقيقة 22 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم جميعا أعزائي المشاهدين بكل خير. أرحب بكم أجمل ترحيب بصباح يوم الاثنين 8 من شهر ابريل لعام 2019 للميلاد، مع استمرار فعالية هذا المهرجان الختامي السنوي الكبير على شرف سيف أمير البلاد المفدى. في هذا اليوم تستمر الفعالية بانطلاقة أشواط الحيل والزمول من مسافة 8 كيلومترات. أعلنت قبل قليل انطلاقة شوطنا الخامس ضمن مجموعة الأشواط بالفترة الصباحية، شوط خصص للحيل. الإنتاج والمسافة هي 8 كيلومترات مسافة حاضرة سنشاهد من خلالها المنافسة الجادة التي ستدور ما بين هذه الأسماء القوية المميزة المشاركة بهذا الشوط. نذهب مباشرة إلى المقدمة والبداية لنتعرف على الأسماء التي تقدمت بمسار رحلتنا الخامسة بهذا الصباح. نجد نوف محمد بن علي بن سعيد البريص المري من يقدم نوف المقدم
المقدمة من يقدم نوف البداية منذ البداية الأولى لإعلان رحلة مسار الشوط، بينما المركز الثاني التي تتواجد من الجانب الآخر غطت علينا نوف. ناخذ المركز الثالث. المركز الثاني إذن اخذ المركز الثالث الشايب احمد بن زايد بن محمد بن ترجم السهلي يقدم هذا الاسم المتواجد على المركز الثالث وهي الشايبه. ناخذ المركز الرابع امجاد سعيد بن عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهيه يقدم امجاد بالمستوى الرابع بهذا المسار، بينما خامس المراكز الشاهنيه سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. هذه النتيجه للخماسيه الاولى المتقدمة بمسار هذا الشوط المميز الذي لا يقل أهمية عن الأشواط السابقة. لنا عودة إلى المقدمة، لنا عودة إلى الصدارة، إلى البداية. ما زالت هناك نوف تتقدم هذه المجموعة، ما زالت نوف تتقدم هذه المجموعة المميزة المشاركة بهذا الشوط الذي لا يقل أهمية عن الأشواط السابقة، حاملا معه هذه النوعيات والشعارات المميزة التي تشارك بهذا المهرجان الغالي الذي يستقطب جميع الشعارات والأسماء التي أتت من مختلف ميادين دول المجلس للمشاركة بهذا العرس التراثي الكبير بهذا المحفل الخليجي. إذن هذه نوف تتصدر الأسماء منذ البداية، نوف تتقدم المجموعة منذ البداية الأولى، يقدمها محمد بن علي بن سعيد البريص المري، من يقدم نوف على البداية، من يقدم نوف على الصدارة. الشاهينية في المركز الثاني محمد بن سلطان عبد الله بن سلطان الكواري من يقدم الشاهينية على المستوى الثاني. المركز الثالث الشايبة أحمد بن زايد بن محمد بن ترجم السهلي يقدم اسم الشايبة المتواجدة على المستوى الثالث بمستوى جميل للمنافسة عندما يطلب منها المالك والمساير بالأداء الجميل. بينما المركز الرابع هذه أمجاد سعيد بن عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية يقدم أمجاد على المستوى الرابع، بينما المستوى الخامس يتواجد مع الشاهينية سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. هذه النتيجة للخماسية الأولى للدائرة الإعلامية التي يسمح لها بالنداء، من أراد النداء فليتقدم لمنافسة نوف والشاهينية على الموقعين الأول والثاني. نوف ما زالت تتصدر، نوف ما زالت تتقدم، نوف ما زالت ثابتة على موقع البداية، لم تسمح لجميع المشاركين باختطاف موقع الصدارة. نوف متابعة محمد بن علي بن سعيد البريص المري من يقدم نوف بهذا الأداء. قطعنا ال3 كيلومترات الأولى من مسافة ال8 كيلومترات، ما تبقى إلا ال5 كيلومترات الأخيرة. المسافة المتبقية كفيلة بظهور الأسماء المتأخرة باللحاق بالمجموعة الأولى التي ما زالت تتقدمها نوف. بينما المركز الثاني الشاهينية عبد الله بن سلطان بن ناصر بن طوار الكواري يقدم الشاهينية على المستوى الثاني. المركز الثالث الشايبة تتواجد بالمستوى الثالث بهذه اللحظة أحمد بن زايد بن محمد بن ترجم السهلي بموقع جميل للمنافسة أيضا في المركز الثالث. المركز الرابع اقتربت الأسماء، اقتربت الشعارات بتقليص الفارق ما بينها وما بين المجموعة الثلاثية الأولى. تقدمت في هذه اللحظة الشاهينية سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله، تقدمت إلى مستوى أفضل إلى الموقع الرابع بهذه اللحظة. بينما المركز الخامس أيضا تتواجد هناك أمجاد سعيد بن عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية، لمن سيارة الشوط اللاند كروزر بيكاب. من هذه الأسماء القوية، لمن من هذه الأسماء والشعارات الجميلة المتناثرة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية الذي يشهد هذا الحدث أيضا التراثي الكبير هنا على أرضية هذا الميدان على شرف سيف أمير البلاد المفدى. إذن هذه نوف انتصفت المسافة المقررة للحيل. قطعنا ال4 كيلومترات الأولى، ما تبقى إلا نفس المسافة الماضية، ونوف
نوفع البداية، نوفع الصدارة. يتقدم محمد بن علي بن سعيد البريص المري، يقدم لنا نوف بأداء جميل، يقدم لنا نوف بعطاء مميز منذ البداية الأولى لإعلان مسار الشوط. الشاحنية عبد الله بن سلطان بن ناصر بن طوار الكواري أيضا يقدم هذا الاسم المتواجد على المستوى الثاني في موقع جميل بالمستوى الثاني، بينما الشايبة في المركز الثالث. الشايبة أحمد بن زايد بن محمد بن ترجم السهلي ووصلت أمجاد. سعيد بن عبد الله بن حمد بن ملهية أيضا يقدم أمجاد. الشاهنية من الجانب الآخر تتقدم إلى مستوى أفضل. سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله تغير ما بين المواقع من موقع إلى أفضل. ها هي الآن تصل إلى موقع جميل بالموقع الثالث، تتقدم بدورها إلى المستوى الثاني. بدأت تتقدم لمنافسة نوف على موقع البداية، لكن نوف صامدة على الصدارة، نوف صامدة على البداية. نوف محمد بن علي بن سعيد البريصي المري. الشاهنية خطيرة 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 في موقع جميل للمنافسة، تتقدم بدورها سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. تتقدم الشاهنية إلى هذا الموقع الجميل. الشاهنية في المركز الثالث. عبد الله بن سلطان بن ناصر بن طوار الكواري بين بن طوار الكواري. المركز الرابع أيضا تتقدم هنا الشايبة أحمد بن زايد بن محمد بن ترجم السهلي يقدم الشايبة. انتقلت في هذه اللحظة الذيبة أو هناك بلشة. محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يقدم بلشة في موقع جميل بالمركز الخامس بأول نداء لها بهذا المسار. تنضم إلى المجموعة الخماسية، تنضم إلى المجموعة الماسية التي يسمح لها بالنداء لمن السيارة من هذه الأسماء. هناك نوف صامدة على البداية، لم تستسلم لجميع الأطراف التي تأتي للمنافسة من أجل الحصول على السيارة، من أجل الحصول على هذه النقطة الذهبية من هذا المهرجان الغالي الكبير. نوف ويقدمها محمد بن علي بن سعيد البريص المري. الشاهنية في المركز الثاني. عبد الله بن سلطان بن ناصر الكواري يقدم الشاهنية في المركز الثاني. المركز الثالث الشاهنية سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله أيضا في المركز الثالث. انتقلت بلشة إلى المركز الرابع، وصلت وانضمت إلى المجموعة الرباعية. محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. والمركز الخامس الشايبة أيضا أحمد بن زايد بن محمد بن ترجم السهلي. هذه الخماسية نوف صامدة على البداية، صامدة على الصدارة، إلى السيارة إلى السلام. إذا هذه نوف محمد بن علي بن سعيد البريص المري. يا سلام يا هذا الأداء، ما شاء الله يا هذا الأداء الجميل. بدأنا نقترب من البوابة الأخيرة، الكيلوين الأخيرة الفاصلة عن النهاية، الفاصلة عن السيارة. نوف على البداية محمد بن علي بن سعيد البريص المري. الشاهنية في المركز الثاني سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. وصلت بلشة تنتقل من موقع إلى أفضل. ها هي الآن تصل إلى المستوى الثالث. محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية تنطلق بدورها إلى المركز الثالث. المركز الرابع الشاهنية عبد الله بن سلطان بن ناصر الكواري. بلشة في المركز الخامس، أو هذه الشايبة تتواجد في المركز الخامس. أحمد بن زايد بن محمد بن ترجم السهلي. لكن نوف على البداية لا ترضى إلا بالبداية، لا ترضى إلا بالمقدمة، لا ترضى إلا بالصدارة. نوف 1500 الفاصل عن النهاية. محمد بن علي بن سعيد البريص المري من يقدمها بهذا الأداء، من يقدمها بهذا العطاء. هل ستواصل إلى النهاية بهذا الأداء الجميل أم سيكون كلام آخر لبقية الأسماء الأخرى المتواجدة خلف نوف والتي لم تصدر عليها التعليمات بعد لتغيير مسار الشوط؟ الشاهنية في المركز الثاني سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. بلش محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. الشايب أحمد بن زايد بن محمد بن ترجم السهلي. لكن نوف المفتتح لأبواب الكيلو المتر الأخير. بدأنا ندشن أمتار هذا الكيلو، بدأنا نقلص من أمتاره للوصول للنهاية، للوصول للسيارة. نوف على البداية محمد بن علي بن سعيد البريصي المري
يقدم نوف بهذا الأداء، يقدم نوف بهذا العطاء منذ البداية الأولى لإعلان رحلة مسار الشوط إلى حد هذه اللحظة صامدة على البداية. بلشة تتقدم إلى المستوى الثاني، محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية خطيرة وفي موقع خطير، أصدرت عليها التعليمات، بدت بالحركة والإثارة، ولكن نوف انطلقت عندما حست بخطورة بلشة والأسماء الأخرى. نوف وبلشة الأمتار الأخيرة الفاصلة عن السيارة. نوف محمد بن علي بن سعيد البريس المري، بلشة محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية مع بلشة في الأمتار الأخيرة تغير مسار الشوط. سلام الدعية، سلام مالك بلشة، سلام. نوف تحاول لاستعادة موقع البداية من جديد، لكن خلاص بلشة تنهي مجريات الأمور. بلشة تكسب سيارة الشوط، تكسب هذه النقطة الثمينة من هذا المهرجان الكبير. سلام لمالك بلشة. محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية مقدمها بهذا الأداء، بهذا العطاء. هذه لحظة الوصول إلى خط النهاية، معلن الفوز، محققة الانتصار. بينما المركز الثاني نوف محمد بن علي بن سعيد البريس المري، المركز الثالث الشايبة أحمد بن زايد بن محمد بن طرجم السليمنة الثالثا. المركز الرابع الوصول من فواصل سعيد بن حمد بن جار الله بن سالمي المري. المركز الخامس الشاهنية سالم بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. هذه النتيجة. شاهدنا المنافسة الجادة القوية التي دارت في مجريات شوطنا الخامس بالفترة الصباحية للحيل. شاهدنا تصدر نوف، ولكن بلشة من غيرت مجريات الأمور مع 500 متر الأخيرة استطاعت أن تحصل على السيارة مهدية مالك محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية هذا الفوز وهذا الانتصار. قاطعت مسافة السباق 12 دقيقة 49 ثانية، جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. بينما نوف التي ثانيا ما قصرت، أدت أداء جميل وعرض مميز إلى الأمتار الأخيرة. حصلت على المركز الثاني محمد بن علي بن سعيد البريس المري، قاطع المسافة 12 دقيقة 50 ثانية، جزئين من الثانية. بينما المركز الثالث وصلت الشايبة أحمد بن زايد بن محمد بن طرجم السلي، قاطع المسافة 12 دقيقة 51 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الأخوة الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعين الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب في هذه الانطلاقات المتواصلة مع التحدي والمنافسة بأشواط الأصايل وأشواط التراث في هذا المهرجان الكبير. نتابع هذه المنافسة بانطلاقة الشوط السادس لفئة الزمول الإنتاج، ينطلق مع هذه الأسماء والشعارات المنتجة المتواجدة في عالم سباقات الهجن العربية الأصيلة. 8 كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء المميزة الباحثة عن الناموس وعن الانتصار. هناك سيارة رصدت لصاحب المركز الأول تنتظر إحدى هذه الأسماء التي تنطلق في هذا المسار وبهذا التحدي الجميل. نتابع المنافسة ونتابع مجريات هذا الشوط. بينما المقدمة هناك أول المراكز يتواجد الذيب عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك بن محمد آل عبد الملك، يتواجد منطلق مع البداية، يتواجد في صدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني أتابع الأسماء القادمة والمتواجدة، يتواجد الذيب لعبد العزيز بن محمد بن مخيت آل بحيح المري مشاركا في هذه المنافسة المميزة منطلقا مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث أتابع الشعارات المتواجدة والمتنافسة في هذا التحدي. يتقدم في هذا الانطلاق على المركز الثالث يتواجد إسعاف لحمد بن محمد بن جار الله بن ضرمان المري، ينطلق بهذه المشاركة المميزة، متواجد في هذه المنافسة. بينما المركز الرابع الذي تسلل
بدوره إلى المركز الثالث. شعار الزعبي يتقدم متواجدا في هذه المنافسة والتحدي في هذا الانطلاق الجميل مع هذه الأسماء. يتواجد مبلش لخالد بن عبد الله بن حمد الزعبي، يتواجد مع مبلش الذي تسلل مباشرة من المركز الرابع إلى المركز الثالث في هذه التحديات المميزة مع هذه الأجواء الجميلة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. نتابع مجريات هذا الشوط ونتابع الأسماء التي تشارك في هذه المنافسة المميزة وفي هذا التحدي الجميل. نتابع المركز الخامس القادم والمشارك في هذه المنافسة الجميلة مع هذه الشعارات المنطلقة الباحثة عن الناموس وعن الانتصار في هذا التحدي الجميل. يتواجد مشاركا في هذه المنافسة لهب لراشد بن ناصر بن محمد بن حباب الهاجري، ينطلق مشاركا في هذا التحدي. يتواجد في المرتبة الخامسة أحد الشعارات العريقة الذي له صولات وجولات في هذا العالم الساحر في عالم سباقات اللجن العربية الأصيلة. شعار بن حباب يتقدم مشاركا في هذه المنافسة. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى بأول نداء. أتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذه الأسماء والشعارات التي تنطلق في هذه المشاركة المميزة في هذا المهرجان المميز في هذا الكرنفال الجميل الذي تابعناه من أول أيام انطلق بهذا التحدي وتواجد به هذه الشعارات المميزة في هذا المسار وبهذا التحدي الجميل. نتابع المنافسة، نتابع هذه الانطلاقات الجميلة، هذه الشعارات التي تشارك وتزين أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. نعود مباشرة مع البداية ومع بنوك المستقبل، زمول الإنتاج الذي تنطلق وتسيطر في هذا التحدي المميز. الصدارة مباشرة مع أول المراكز من حيث يتواجد في صدارة هذا الشوط الذيب عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك بن محمد آل عبد الملك، ما زال مسيطرا على الصدارة بتواجد الذيب الذي ينطلق ويحافظ على المركز الأول، يحمل الرقم 1 ويتواجد في صدارة هذا الشوط منطلق في البداية ومع التحديات الأولى. بينما مبلش على المركز الثاني يتواجد قادم بصولاته وبجولاته وبإنجازاته، يتقدم مشاركا في هذه المنافسة. يتواجد في هذا التحدي الجميل خالد بن حمد بن عبد الله الزعبي مشاركا في هذه المنافسة مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث يتواجد بن ضرمان قادم مع إسعاف الذي يحتل المرتبة الثالثة، متواجد في عمق المنافسة حمد بن محمد بن جلال الله بن حمد بن ضرمان المري الذي يتابع هذا التحدي والانطلاق المميز مع هذه الأسماء الكبيرة التي تتواجد وتنفرد في مقدمة هذا الشوط. بينما المركز الرابع شعار بن كحيس يتواجد في هذه الانطلاقة الجميلة بتواجد الذيب عبد العزيز بن محمد بن بخيت بن البحيح المري، يتواجد بالشعار مغموته الذي مرموقة أيضا مرموقة حاصلة على رمز في هذا المهرجان الكبير مع هذا الشعار، شعار بن كحيز الذي يشارك ويتواجد في هذه المنافسة المميزة. نتابع الشعارات، نتابع الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذه المنافسة المميزة. بينما المركز الخامس هناك لهب بن حباب يشارك في هذه المنافسة المميزة، يتواجد بقيادة راشد بن ناصر بن محمد بن حباب الهاجري الذي يتابع هذا التحدي وهذا الانطلاق. بينما من غير واحتل المركز الخامس بهذه اللحظات الناموس لسعيد بن سالم بن جار الله بن سالمين المري الذي تواجد بأول نداء مباشرة محتلا المركز الخامس. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تنطلق وتسيطر على دائرة النداء والإذاعة في هذه اللقطات الجميلة التي تقدمها لنا قناة الريان الناقل الرسمي لأحداث هذا المهرجان الكبير. نتابع اللقطات المميزة التي نتابعها بهذا التحدي ومع هذه الأصايل التي تنطلق في هذه المنافسة
المميزة بأشواط الزمول، بأشواط الكبار في هذا المسار. نعود مع البداية ومع الصدارة مباشرة. الذيب ما زال منطلق مسيطر محافظ على زمام الأمور، على الصدارة وعلى المركز الأول. يتواجد عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك بن محمد آل عبد الملك منطلق مع البداية منذ انطلاقة هذا الشوط، متواجدا مسيطرا مع المركز الأول، منطلق في القيادة والريادة. بينما بن ضرمان ينطلق بهذا التحدي، يتواجد في مسار المركز الثاني، يواصل مسيرة الضغط على المقدمة لكي ينتزع ناموس هذا الشوط وينتزع المركز الأول من الذيب، بتواجد إسعاف على المركز الثاني. حمد بن محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري يشارك في هذه المنافسة المميزة. نتابع المركز الثالث. المركز الثالث يتواجد الذيب بقيادة عبد العزيز بن محمد بن بخيت بن كحيز المري، يشارك في هذه المنافسة المميزة. ينطلق في مسار هذا الشوط. مبلش على المركز الرابع. مبلش يتواجد مشارك في هذا التحدي المميز بشعار خالد بن حمد بن عبد الله الزعبي الذي يتواجد في هذه المنافسة. ينطلق مع المركز الرابع. المركز الخامس تحرك الناموس، بدأ يلحق في ركب المقدمة، وبهذه الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذا المسار المميز. الناموس باحث عن الناموس وعن الانتصار بقيادة سعيد بن سالم بن جار الله بن سالمين المري الذي يتواجد في هذا الانطلاق. بدأ يتسلل من موقع إلى موقع، وصل مباشرة إلى موقع المركز الثاني وعينه على صدارة هذا الشوط. تسلل إلى البداية. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذا المسار وبهذه التحديات الجميلة. هناك سيارة تنتظر عند خط النهاية، تنتظر هذه الأسماء المميزة التي تشارك في هذا المهرجان الكبير. الناموس مع البداية يبحث عن الناموس وعن الانتصار مع بن سالمين الذي تسلل وانطلق مباشرة مع البداية ومع المقدمة. متواجدا سعيد بن سالم بن جلال الله بن سالمين المري مع الكيلوين متر الأخيرة والخطيرة التي تفصلنا عن ناموس هذا الشوط. الناموس مع البداية. الذيب ما زال متواجدا متواصلا في موقع التحدي والمنافسة بقيادة عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك بن محمد آل عبد الملك، يتواجد مشاركا في هذه المنافسة، منطلق مع المركز الثاني. بينما مبلش على المركز الثالث، ويا برشدكم من مبلش الذي يحتل المركز الثالث يتقدم مشاركا خالد بن حمد بن عبد الله الزعبي، يتواجد في هذا الانطلاق. بن ضرمان على المركز الرابع، يتواجد مع إسعاف حمد بن محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري. وخامسا بن كحيز يتواجد مع الذيب عبد العزيز بن محمد بن بخيت بن كحيز المري، يشارك في هذه المنافسة المميزة. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس نجوم المنطلقة في هذا المسار وفي هذا التحدي الجميل. نعود مع المنافسة، نعود مع تحدي هذه الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذا المسار المميز، في هذا التحدي الجميل. عاد الذيب، عاد واستعاد الحقوق المنهوبة، عاد إلى الصدارة الذيب حاملا الرقم 1 ومتواجدا في صدارة هذا الشوط. عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك بن محمد آل عبد الملك يتواجد منطلق مع البداية، تسلل وعاد إلى الصدارة مباشرة. مبلش على المركز الثاني، خالد بن حمد الزعبي بن ضرمان على المركز الثالث. هناك بن سالمين على المركز الرابع. الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير. خامسا بن كحيز يتواجد مع الذيب، معركة الكبار في هذا المسار مع أشواط الإنتاج والمنتجين الذيب ومبلش. ولكن مبلش تسلل مبلش الزعبي إلى البداية وإلى التحدي الأول، غادم من أجل التحدي، غادم من أجل المنافسة المميزة. مبلش مع خالد بن عبد الله بن حمد الزعبي، خالد بن حمد بن عبد الله الزعبي تسلل مباشرة للبداية. بن ضرمان على المركز الثاني. إسعاف غادم بشعار حمد بن محمد بن جر الله بن ضرمان المري يتواجد مشاركا في هذا الانطلاق. الله
الله بدت المعركة، معركة الكبار في هذا المسار. مبلش وإسعاف الذيب، اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، السيارة تنتظر. مبلش يا مبلش، وإسعاف متواجد، وأيضا الذيب، ثلاثية على مقدمة هذا الشوط تنتظر وتترقب مع اللحظات الأخيرة. مبلش على البداية، إسعاف على المركز الثاني، الذيب على المركز الثالث، ولكن مبلش الزعبي، إسعاف بن ضرمان، الذيب بن عبد الملك، ولكن مبلش يقترب من الناموس. إسعاف، مبلش، الذيب، اللحظات الأخيرة، مبلش إسعاف، مبلش وإسعاف، اللحظات الأخيرة. بن ضرمان الزعبي، بن ضرمان الزعبي، ولكن مبلش ينتزع الناموس ويحقق هذا الانتصار. تهاني وناموس لخالد بن حمد بن عبد الله الزعبي على فوز مبلش وتحقيق الانتصار. المركز الثاني جاء إسعاف مقدما عرضا متميز، ثاني وناموس لحمد بن محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري على فوز إسعاف في المركز الثاني. المركز الثالث وصل في المركز الثالث الذيب لعبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك بن محمد آل عبد الملك. المركز الرابع وصل الناموس لسعيد بن سالم بن جر الله بن سالمين المري. وخامسا الحنيش لسعيد بن علي بن هادي بن حفار المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعتم معنا المنافسة والتحدي في أشواطنا لهذا الصباح، فكان مبلش حاضرا متوجا بهذا الانتصار وبناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لخالد بن حمد بن عبد الله الزعبي. 13 دقيقة 8 ثواني، جزئين من الثانية، تهاني وناموس على هذا الانتصار. المركز الثاني إسعاف 13 دقيقة 8 ثواني، 3 أجزاء من الثانية، تهانينا والناموس لحمد بن محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري على فوز إسعاف في المركز الثاني. المركز الثالث الذيب 13 دقيقة 8 ثواني، 8 أجزاء من الثانية، تهاني والناموس لعبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك بن محمد آل عبد الملك على فوز الذيب في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. بسم الله نبدأ، بسم الله نتوكل، ومنه دائما وابدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم بهذه اللحظات شوطنا السابع بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية المخصصة لانطلاقات ومنافسات سن الزمول والحول. لننطلق مع فئات الحيل لأشواطنا الأولى الخاصة للمشتريات وللإنتاج وكذلك للودائع. بعدما انقضت أشواط الإنتاج نبدأ مع مسيرة هذه الشعارات ومع هذه التحديات في هذا المهرجان الغالي، المهرجان المقام على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. لنبدأ مع مسيرة 10 أيام هذا المهرجان وهذا العرس والحفل التراثي لانطلاقات وتحديات هذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد. مع مسيرة الأسماء ننطلق، مع مسيرة الشعارات نرى ونتابع هذه التحديات الحاضرة. أول المراكز وأول الأسماء حاملة الرقم 1 سلابة على المركز الأول عبد العزيز بن جر الله بن حمد بن سالمين يقدم لنا سلابة، يقدم لنا راعي الطاير. انطلاقة سلابة على المركز الأول. المركز الثاني أتابع معكم حفلنا الكريم تواجد نهاوند على المركز الثاني. لتتواجد نهاوند مع شعار المسند ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند بمتابعة البروفيسور محمود بن محمد الوهيبي من يقدم لنا هذا الشعار بتحدياته وانطلاقاته ومنافساته. المركز الثالث وصول وتقدم من قبل منحاف حمد بن غانب بن سلطان الهديفي مقدما لنا شعاره منافسا هذه العملاق مع ايضا شعارات العمالقه مع شعارات الكبار وكذلك الحضور والتواجد من قبل المركز الرابع. لأرى وأتابع حفلنا الكريم انطلاقة وتواجد السعدية علي بن حمد بن خليفة العطية يقدم لنا شعار صال وجال وقدم الكثير لجماهير هذا
هذا الشعار ولجماهير هذه الإصالة من إنجازات وسجلات حافلة. المركز الخامس وصول مصفوطة محمد بن علي بن عبد الهادي بن عبده يقدم لنا مصفوطة الحاضرة وأيضا المتواجدة بانطلاقتها المميزة مع المركز الخامس. ولكن أرى اللي تسللت إلى النداء مسقط وأبناء مسقط، أبناء سلطنة عمان الحاضرين والمتواجدين، ضيوفنا الكرام من يقدمون لنا المشاركات المميزة. حمد بن محمد بن سالم الوهيبي يقدم لنا أيضا هداف الرموز شعار أبناء السلطنة على ظهر مسقط الحاضرة والمنطلقة إلى النداء ومع الأسماء المتقدمة. ليعود إلى البداية إلى المقدمة وإلى سلابة على المركز الأول، سلابة على القيادة على الريادة، تحمل الرقم 1 تتواجد مع المركز الأول، تعانق الناموس بانطلاقتها، تعانق التتويج بمسيرتها الحافلة بالإنجازات، تحمل لنا شعار بن سالمين اللي ما من سلام أبدا من هذا الشعار لخطورته لقوته لإبداعاته لتميزه. شعار له الحضور المميز في أشواط الرموز، يحضر بانطلاقات وتحديات الكبار ليأتي هذا الاسم الكبير المثير للإعجاب وللتميز مع أيضا مالك سلابة عبد العزيز بن جار الله بن حمد بن سالمين المري المركز الثاني. وتابع هذا القدوم والوصول من قبل مشاهدينا الكرام من حاف تحضر بانطلاقة المركز الثاني وتحمل شعار حمد بن غانم سلطان الهديفي. والمركز الثالث وصول نهاوند على المركز الثالث. يا سلام يا المسند يقدم لنا انطلاقة نهاوند ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند من يمتلك نهاوند. التضمير عند محمود بن محمد الوهيبي، لابد أن يكون هذا المضمر محمود له الوجود له التواجد في مثل هذه الأشواط وفي أشواط الأولى. يحضر دائما هذا المضمر مقدما لنا الإبداعات والتميز لهذا الشعار وجديد الشعار في كل مهرجان يكون حاضرا بتحديات الكبار. المركز الرابع وتابع معكم وصول مصفوطة تحضر بالانطلاق، تحضر بالأداء الكبير ليتواجد شعار بن عبده مع المركز الثالث. محمد بن علي بن عبد الهادي بن عبده المري من يتواجد ويقدم لنا شعاره مع هذا السيو الجميل، يحضر مع المركز الثالث ومع مصفوطة المركز الرابع. أتابع معكم وصول وتقدم من حمد بن غانم سلطان الهديفي، يحضر بو غانم ليغتنم الفرصة ليكون رقما صعب مع انطلاقة من خامس الأسماء وخامس الشعارات. قدوم وانطلاقة حاملة الرقم 6 تصل بهذه اللحظات عزايم ملحان بن راشد بن حبيبة المري. يا مرحبا يا أبو راشد، يقدم لنا شعاره بانطلاقة المركز الخامس ومع خامس الأسماء بمتابعة راشد بن ملحان من قدم لنا في سن اللقاية اسم مميز وأتى وصيفا للخنجر. يحضر هذا الشعار بحضور الأقوياء ليتواجد مقدما لنا عزايم مع المركز الخامس والغنايم مع العزايم يا بن حبيبة. هذه الأسماء هذه التحديات. هنالك سيل جارف من الإبكار، سيل جارف من الحيل ولا بد تشد الحيل يا أهل الحيل. هنالك سلابة بدأت تباعد حينما حست بالخطورة، حينما حست بثقل الأسماء القادمة والآتية. هنالك الأسماء الحاضرة والشعارات المتواجدة في مسيرة وتحديات هذا الشوط. شعار أيضا ممثل السلطنة، شعار المسند، شعار بن عبده، شعار الهديفي، شعارات حاضرة.
وشعار بن عقيل شعار العطية والمنخس وبن حبيبة والمخضبة. أسماء قادمة، أسماء ملتهبة بالمنافسة بالتحديات، سجلاتها حافلة. ما وصلت لهذا العمر ولهذه الفئة العمرية إلا بسجلات حافلة أهلتها للمشاركة مع الكبار ومع المسافة الماراثونية 8 كيلومترات. لنعود ونتحول إلى المركز الأول، إلى سلابة يا انهب تحظى بترحيبه. انخطفت السيارة بانطلاقتها وبقيادتها للمجريات هذا الشوط. إنها رقم صعب إن وصلت في هذا الأداء والاندفاع نحو خط النهاية. سلابة بن سالمين عبد العزيز بن جار الله بن حمد بن سالمين المري يقدم لنا سلابة اللي مريحة مالكها، مندفعة مع الصدارة، متربعة بشعارها على البداية وعلى المركز الأول. المركز الثاني أول القادمات لأول ندى الوسمية في مهمة رسمية تحضر مع علي بن حمد بن علي بن حمد العطية على المركز الثاني ليقدم لنا العطية هذا العطاء والأداء المميز مع الوسمية ومع المركز الثاني. المركز الثالث من الجانب الأيمن التواجد من قبل نهاوند ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. والمركز الرابع مصفوطة محمد بن علي بن عبد الهادي بن عبده المري. المركز الخامس وصول وتقدم عزايم ملحان بن راشد بن حبيبة المري يحضر ملحان مع انطلاقات وتحديات هذا الميدان ومع أيضا منافسات الأسماء الكبيرة أيضا من المحاربين القدامى. يقدم لنا هذا البطل انطلاقة عزايم وحضور عزايم. بدأت تتقالص الأمتار، بدأت ترتفع درجة حرارة هذا الشوط، يرتفع المستوى الفني للمنافسة للتحديات. وكلما عدت النداء أرى وأتابع سلابة على البداية في كادر الوحدة، في كادر الحالة، ترقص حبا وطربا بمعانقة الناموس، بمعانقة هذه الانطلاق الجميل وبحملها لشعار بن سالمين، هذا الشعار القوي والقدير بإنجازاته وسجلاته. سلاب العبد العزيز بن جار الله بن حمد بن سالمين المري 1500 متر ما تبقى عن الناموس، عن التتويج، عن الانطلاق وخطف السيارة. المركز الثاني الله يا السعدية، وصلت السعدية انطلقت لأول نداء علي بن حمد بن خليفة العطية يقدم لنا السعدية على المركز الثاني. بدأت في الملاحقة، بدأت في المطالبة، بدأت بالانطلاق لتبدأ بالتخطيط والتكتيك لاكتساب وانطلاقة أول المراكز. المركز الثالث نهاوند مع المسند وبرفقة البروفيسور. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات لأول نداء زعفرانة تبحث عن الزعفران بانطلاقة شعار المنخس محمد بن كردي بن طالب المنخس المري. المركز الخامس ولكن نعود يا فراس، نعود مع تلاطم الأمواج ومع سلابة على البداية على المركز الأول، وكأني أسمعها تردد بأني على المركز الأول وتركتكم على المركز الثاني تتنافسون. الحزام الأخضر بن سالمين اللي ما منه سلامة أبدا ما من هذا الشعار ولا هذا المضمر سلامة أبدا إلا بمعانقة النواميس. هذه سلابة رقم صعب قامت الشوط راس وأنهت الشوط راس، تحمل الرقم واحد، تختطف الرقم واحد، تعانق الناموس بمسيرتها. قلت لكم هي البطلة المتوجة وهي العملة النادرة إن واصلت هذا الأداء مع هذا العرض الجميل، هذا العرض المميز. بالفعل يا بن خزينة تحمل الرقم واحد وحضرت على المركز الأول. سلام وتحية واحترام لعبد العزيز بن جار الله بن حمد بن سالمين، والثانية لعلي المالكي من قدم لنا هذه البطلة المتوجة والحائزة على المركز الأول. الثاني والتبريكات. المركز الثاني وصلت السعدية لعلي بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث
زعفران محمد بكردي بن طالب منخس المركز الرابع. وصلت شانية محمد بعز بن جبر مخضب الهادي المركز الخامس. كان الوصول من قبل الوسمية علي بن حمد العطية. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، تابعنا وشاهدنا المنافسة التي حضرت في هذا الشوط، وشاهدنا سلابة من غادة مجريات الشوط منذ بداية هذا الشوط حتى خط النهاية. كانت وحيدة في الانطلاق ووحيدة في ختام هذا الشوط، عانقها خط النهاية ووقف حبا وطربا لقدوم سلابة. 12 دقيقة 26 7 أجزاء من الثانية. التهاني التبريكات لعبد العزيز بن جلال الله بن حمد بن سالمين المري، والتهاني علي المالكي على هذا الفوز المستحق المركز الثاني. كان الوصول مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء من قبل السعدية، توقيتها الزمني لحظة الوصول ولحظة اختطافها للمركز الثاني في هذا الشوط الذي انقضى قبل قليل. 12 دقيقة 33 ثانية جزء من الثانية. التهاني التبريكات لعلي بن حمد بن خليفة العطية المركز الثالث. كان الوصول من قبل الزعفرانة 12 دقيقة 34 9 أجزاء من الثانية. التهاني التبريكات لمحمد بن كردي بن طالب المنخس المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق ثامن أشواط هذا اللقاء الصباحي ضمن تحديات أشواط الحول والزمول في 10 أيام هذا المهرجان، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. ينطلق شوط مخصص للزمول. نعم، مسافتنا مسافة 8 كيلومترات، والجائزة نيسان بترول ستيشن مرصود ومحضر للفايز بالمركز الأول مباشرة إلى الصدارة والقيادة. لأتابع انطلاقة هول من يفتتح الإذاعة ويقود مسار التحدي. يقدم حمد بن محمد بن طالب بن عقيل من يفتتح إذاعتنا في هذا الشوط ويقود صفوف مقدمة الشوط. المركز الثاني أشاهد وأتابع يتواجد هناك سطام في ثاني المراكز عبد الهادي بن ناصر بن حمد الشهواني الهاجري من يقدم انطلاقة سطام مع ثاني المراكز. نقلتنا إلى ثالث المراكز لأتابع النداء هنا لصالح مبلش سالم بن جبر بن عبد الله آل مخضب الهاجري هنا في ثالث المراكز. والمركز الرابع الفارس هنا يتواجد في أرضية الميدان في رابع المراكز متعب بن راشد بن علي آل سلعان المري من يتقدم في رابع المراكز. والمركز الخامس أشاهد وأتابع المركز الخامس عبر عدسات الريان الفضائية هناك من يتواجد في خامس المراكز الذيب محمد بن هادي بن محمد آل حباب الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام جولتنا الإذاعية الأولى للخمسة المراكز المتقدمة والباحثة عن النيسان بترول ستيشن الذي رصد وحضر جائزة ثمينة للفايز بالمركز الأول ضمن تحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى في ختامي هذا الموسم الكبير. الله يا سلام، العودة مباشرة إلى شعار البرنس اللي لا زال يقود صفوف مقدمة الشوط وينطلق الانطلاقة المميزة والجميلة عن طريق هول. حمد بن محمد بن طالب بن عقيل من يقدم هول هنا في بداية المسار وينطلق الانطلاقة المميزة والجميلة هنا بشعار البرنس، شعار غني عن التعريف يعرف طريق الإنجازات دائما في كل المحافل الرياضية. يا سلام، النقلة إلى ثاني المراكز لأشاهد وأتابع انطلاقة سطام يقدم عبد الهادي بن ناصر بن حمد الشهواني الهاجري. ينطلق أيضا سطام هنا يتلاطم على أرضية هذا الميدان، يتلاطم في ثاني المراكز، يريد أن يبحث عن الأمجاد، يريد أن يسجل أمجاد في رصيد سجلات
بإنجازاته. المركز الثالث نشاهد الفارس أيضا هو الآخر يبحث عن الإنجاز في هذا الختامي الكبير. متعب بن راشد بن علي آل سلعان المري من يتقدم في ثالث المراكز. يقدم لنا الفارس، وفارس في أرضية الميدان يتواجد على مستوى ثالث المراكز. النقلة الأخرى إلى رابع المراكز لأشاهد مبلش سالم بن جبر بن عبد الله آل مخضب الهاجري ينطلق في رابع المراكز في هذه اللحظات. والمركز الخامس من يصلنا في خامس المراكز هناك الذيب محمد بن هادي بن محمد الحباب الهاجري من يقدم انطلاقة الذيب. هكذا مشاهدينا الكرام الخمسة المراكز الأولى، وهذا هو نداؤنا الثاني من خلال مسار الشوط. ومن الذيب مباشرة نتحول إلى قيادة الشوط وإلى شعار البرنس، من شعار الحباب إلى شعار البرنس. هناك في بداية المسار لا زال مركزا عن طريق هول، يبحث هنا عن طريق هول، هنا عن نقطة ثمينة من أرضية هذا الميدان ومن هذا المهرجان. شعار البرنس حاضر بكل قوة في هذا الشوط. حمد بن محمد بن طالب بن عقيل النابت من يقدم لنا انطلاقة هول هنا مع مستوى صدارة الشوط. ولكن الأسماء القوية المشاركة بدأت هنا، الأسماء القوية بدأ هناك صدام يتواجد لا زال محتفظ بموقعه الثاني، مركز مع مستوى ثاني المراكز ومع وصافة الشوط يتواجد مع المستوى الثاني بشعار عبد الهادي بن ناصر بن حمد الشهواني الهاجري. من يقدم لنا صدام اللي يتواجد من الجانب الأيمن للسادة المشاهدين، بدأ هنا يتحرك، بدأ يضغط على الصدارة وينطلق بانطلاقة مميزة. هناك مع انتصاب مسافتنا خلاص قلصنا 4 كيلومتر من المسافة المقررة لندخل في آخر 4 كيلومترات خطيرة نعدكم من خلالها بالإثارة، نعدكم بالتحدي في أرضية ميدان التحدي بقيادة هول. هنا هول يتواجد في بداية المسار، يقدم حمد بن محمد بن طالب بن عقيل بشعار البرنس، بشعار البرنس الجميل. يتواجد هنا هذا الشعار العنابي، ولكن الجانب الآخر أيضا يحمل شعار عنابي آخر، يحمل انطلاقة شعار الشهواني. صدام بن عبد الهادي هنا صدام من يتقدم بشعار عبد الهادي بن ناصر بن حمد الشهواني الهاجري من الجانب الآخر. تابع الاثنين في موقع خطير يسمح بالعبور. أشاهد المركز الثالث من يتواجد في ثالث المراكز، لا زال يتواجد في المركز الثالث. هناك الفارس اللي بدل إلى ثالث المراكز وانتقل النقل المميز متعب بن راشد بن علي آل سلعان المري من يقدم لنا انطلاقة الفارس في ثاني المراكز. ايضا مبلش يتواجد مع المركز الرابع، سالم بن جبر بن عبد الله آل مخضب الهاجري يتواجد ليقدم لنا انطلاقة مبلش. هذا مبلش اللي يتسلل من مركز الى مركز وتابع المركز الخامس واخذ لقطة على خامس المراكز. ليشاهد الحنيش محمد بن حمد بن محمد الصعاق المري من يقدم لنا انطلاقة الحنيش في خامس المراكز. هكذا مشاهدينا الكرام الخمسة الأسماء المتقدمة والخمسة الأسماء التي هنا يسمح لها بالإذاعة. لا جديد سوى أن الحنيش انتقل إلى خامس المراكز وتدخل مع المركز الخامس، والعودة مباشرة إلى شعار البرنس اللي لا زال مركز ومسيطر كل السيطرة إلى حد اللحظات. يقدم حمد بن محمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا انطلاقة هول. هنا يتواجد هول في بداية مسار هذا الشوط، لا زال محتفظ بالنيسان بترول ستيشن اللي رصد للفايز بالمركز الأول في هذا الشوط المميز. شوط خصص للزمول
الوصول، جائزة ثمينة رصدت وحضرت للفائز بالمركز الأول. وهنا هول لا زال محتفظا بشعاره الجميل، محتفظا بموقع الصدارة، والبداية بشعار البرنس. ثاني المراكز، تابع التسلل من الفارس. هذا الفارس يتواجد مع المستوى الثاني، بدل وانطلق إلى ثاني المراكز متعب بن راشد بن علي آل سلعان المري. من يقدم انطلاقة الفارس يتواجد مبلش اللي وصل مع المستوى الثالث سالم بن جابر بن عبد الله، أو سالم بن جابر بن عبد الله آل مخضب الهاجري. من يقدم انطلاقة مبلش في ثالث المراكز. دور المركز الرابع لأشاهد صدام عبد الهادي بن ناصر بن حمد الشهواني الهاجري. يا سلام على اللقطات من ميدان التحدي. هناك أشاهد المركز الخامس، وصل الحنيش محمد بن حمد بن محمد الصعاق المري. لكن أعود إلى صدارة الشوط. هنا شعار البرنس لا زال يريد أن يدشن آخر كيلو ونصف الكيلو. من يتبقى عن النهاية، من يتبقى عن الأمتار المجنونة من عمر الشوط. يا سلام يا حول، يتواجد بشعار حمد بن محمد بن طالب بن عقيل. ولكن وصل مبلش رافع راية التحدي، رافع راية التهديد. وصل سالم بن جبر بن عبد الله المخضب الهاجري. من يقدم انطلاقة مبلش، وتابعوا أداء مبلش. وصل مبلش رافع راية التحدي، رافع راية التهديد. والوصول الآخر من الفارس متعب بن راشد بن علي آل سلعان المري. وصل في هذه اللحظات الحنيش محمد بن حمد بن محمد الصعاق المري. لكن أعود مع الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير. شوف السرعة بدأت تزيد على أرضية الميدان. بدأت حرارة الشوط بالارتفاع مع دخولنا في أجواء الكيلومتر الأخير. شعار بن عقيل لا زال متمسك، ويا لهول هذا المنظر. هنا هول لا زال محتفظ بالسيارة مع شعار البرنس حمد بن محمد بن طالب بن عقيل النابت. من يتقدم، ولكن مبلش يحاول المحاولات الأخيرة. سالم بن جابر بن عبد الله آل مخضب الهاجري. ولكن هنا هول في بداية المسار. شاهد السرعة، عصام ابطانه ما دور بن عقيل إلى حد اللحظة، ما قال له شيء. شاهد هنا المنظر الجميل. هول بدون أي أوامر ولا تعليمات ينقض على النيسان. مبلش يحاول المحاولات الأخيرة، المحاولات المستميتة. ولكن هول يا سلام. شعار البرنس شعار بن عقيل. شاهد التحرك في الأمتار. تهانينا منذ اللحظة نزف بالي شعار البرنس. أسعد الله صباحك يا من تساير هول بهذا الأداء المميز. والنيسان بترول ستيشن يسجل بشعار البرنس. تهانينا لمالك هول حمد بن محمد بن طالب بن عقيل. خط النهاية ولحظة الوصول. المركز الثاني مبلش سالم بن جابر بن عبد الله المخضب الهاجري. المركز الثالث ننتظر وصوله في هذه اللحظات. يصل الذيب محمد بن هادي بن محمد الحباب الهاجري. والمركز الرابع كان الدخول من الفارس متعب بن راشد بن علي آل سلعان المري. والمركز الخامس من وصل من حاش هادي بن راشد بن هادي بن علي القرح. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لشعار البرنس عن طريق هول صاحب النيسان وصاحب الكلمة الأقوى حمد بن محمد بن طالب بن عقيل. يصل إلى خط النهاية بالأداء الجميل. توقيت الزمني ساعة وصول 12 دقيقة 55 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا للبرنس هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني من وصل في ثاني المراكز مبلش سالم الجبر بن عبد الله المخضب الهاجري. توقيت الزمن 12 دقيقة 56 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث ننتظر وصول المركز الثالث. من وصل الذيب هنا لحظة وصوله إلى خط النهاية. ننتظر وصول الذيب وتوقيت الزمني
ساعة وصوله إلى خط النهاية 13 دقيقة و6 ثواني و3 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك الذيب محمد بن هادي بن محمد آل حباب الهاجري، والتهنئة لكافة الأخوة الفائزين في هذا الشوط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق شوطنا التاسع، والشوط التاسع جائزتها أيضا تويوتا لاند كروزر بيكاب للفائز بالمركز الأول. الشوط من أشواط الحيل الصباحية. نتابع هنا في هذه اللحظات والانطلاقة مع المراكز الأولى المتقدمة، ونتابع في هذه اللحظات زرج على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط بشعار صالح بن حمد القمرة على مقدمة هذا الشوط، مع زرج اللي في المركز الأول منطلقة ومندفعة في هذه اللحظات وبقيادة المحمداني أيضا من يتابعها ويرافقها في عملية التضمير. بينما المركز الثاني والمركز الثاني نتابع في هذه اللحظات هنا أيضا اللي هي الجزيرة لراشد بن عبد الله بن عيسى السند المسيفري هنا متواجد مع المركز الثاني، منطلق مع الجزيرة اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات. نتابع المركز الثالث ومن تصنع على المركز الثالث في هذه اللحظات. تنطلق هناك أيضا في هذه اللحظات انطلاقة مع المركز الثالث. نتابع هناك مقبولة لحامد بن علي بن مايقة الحبابي على المركز الثالث في هذه اللحظات، منطلقة مع المركز الثالث هذا الأداء. ولكن هنا في هذه اللحظات اللي هي الشادن لسالم بن خديم بن عايض بن فرج العذبي على المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع نتابع هنا اللي هي الكدرية لحمد بن سالم بن مبخوت الحنيتم على المركز الرابع، هنا منطلقة في هذه اللحظات مع المركز الرابع. نتابع هنا في هذه اللحظات الكدرية لحمد بن سالم بن مبخوت الحنيتم مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات المركز الخامس، ومن تصنع على خامس المراكز هنا منطلقة ومندفعة اللي هي دامسة لأحمد بن عبد الله بن أحمد المسند على المركز الخامس. دامسة هي أيضا متواجدة مع خامس المراكز. إذا نعود إلى مقدمة الشوط وإلى المركز الأول والصدارة هناك مع زرج لصالح بن حمد القمرة مع مقدمة هذا الشوط منفردة ومنطلقة في مقدمة الشوط في هذه اللحظات مع المركز الأول في هذا الأداء والتميز مع زرج أيضا من عودتنا دائما وأبدا على الإنجازات. هنا بشعار صالح بن حمد القمرة منطلقة مع المقدمة والصدارة في هذا الأداء في المقدمة. نتابعها ونتابع انطلاقتها بالمركز الأول، بينما النقلة على المركز الثاني ومن تصلنا هناك اللي هي الجزيرة لراشد بن عبد الله بن عيسى السند المسيفري على المركز الثاني. هنا مع راشد بن عبد الله بن عيسى السند المسيفري هنا في هذه اللحظات ومع هذا الاداء يا ابو عبد الله بانطلاقتها على المركز الثاني الجزيره. بينما المركز الثالث ومن تصلنا هنا شعار ابن خجيم متواجد مع المركز الثالث في هذه اللحظات، منطلق ايضا مندفع في هذا الاداء والاندفاع. نتابع الشادن لسالم بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي، وركز يا علي ايضا من يرافقها هنا نتابع في هذه اللحظات. بينما المركز الرابع ومن تصلنا هناك الكدريه لحمد بن سالم بن مبخوت الحنيتم مع المركز الرابع ومع انطلاقتها في هذه اللحظات مع الكدريه اللي على المركز الرابع منطلقه ومندفعه في هذا الاداء مع رابع المراكز والمركز الخامس. نتابع المركز الخامس ومن تصلنا هنا اللي دامسه لاحمد بن عبد الله بن احمد المسند على المركز
الخامس، وأيضا قيادة محمود بن محمد بن سالم الوهيبي من يرافقها في عملية التضمير. بهذا الأداء هنا نتابع هذه الانطلاقات، وهنا الأسماء المنطلقة. أيضا هناك شعار الجريان وشعار ممثل السلطنة أيضا متواجد في هذا الشوط منطلق أيضا، ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى الصدارة وإلى الاندفاع هنا في هذه اللحظات مع المركز أيضا الأول والمقدمة مع زرج لصالح بن حمد القمرة مع المقدمة منطلقة في هذه اللحظات، مع إقبالنا على انتصاف مسافة هذا الشوط والانطلاق والتحدي هنا في هذه اللحظات. ومع الانطلاق نتابع زرج اللي على المركز الأول، وهنا في هذه اللحظات مع المقدمة والصدارة نتابعها ونتابع انطلاقتها هناك مع المقدمة والصدارة في هذه اللحظات. زرج في مقدمة الشوط، والتويوتا لاند كروزر البيك اب للفائز بالمركز الأول. نتابع زرج هناك مع أيضا السندباد القطري، أيضا هناك من يرافق زرج في مقدمة هذا الشوط مندفعة لدفعها التلقائي بانطلاقتها في مقدمة الشوط. بينما المركز الثاني الجزيرة أيضا بن سند المسيفري متواجد، أبو عبد الله راشد بن عبد الله هنا أيضا من يرافقها في هذه اللحظات مع المركز الثاني، منطلق ومندفع في هذا الأداء والتميز مع المركز الثاني والمركز الثالث. من تصلنا على المركز الثالث في هذه اللحظات هناك الشادن لأيضا بن خجيم، سالم بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي أيضا من يرافقها هنا في هذه اللحظات. نتابع هذا الانطلاق بينما أرى التسلل في هذه اللحظات من الجانب الأيمن، والتقدم هناك من الكدرية لحمد بن سالم بن مبخوت بن حمد آل حنيتم، وشعار الزقيبة أيضا في هذه اللحظات من يرافقها في هذا الأداء والانطلاق. نتابع هنا في هذه اللحظات المركز الخامس مع دامسة لأحمد بن عبد الله بن أحمد المسند في هذه اللحظات مع المركز الخامس. ومع الانطلاق هناك نتابع أيضا مسندم قادمة هناك في أيضا المركز أيضا ما خلف الخمس المراكز الأولى، ولكن بنعود إلى بوابة ال3 كيلو المترات. وزرج يا سلام منفرد منذ الانطلاق منذ أيضا الاندفاع. هناك أيضا زرج هي من تقود مسار هذا الشوط، قيادة قوية قيادة حكيمة بانطلاقتها في المقدمة، معودتنا دائما وأبدا على هذا الأداء والتميز مع زرج اللي بالمركز الأول وفي المقدمة. هناك نتابعها ونتابع أداها مع أيضا شعار صالح بن حمد القمرة مع المركز الأول ومع المقدمة. هنا نتابع في هذه اللحظات. بينما المركز الثاني الجزيرة لراشد بن عبد الله بن عيسى السند المسيفري على المركز الثاني متمسكة في مكانها. أيضا هنا الجزيرة في المركز الثاني منطلقة مع ثاني المراكز. بينما المركز الثالث والوصول من الكدرية حمد بن سالم بن مبخوت آل حنيتم مع المركز الثالث. المركز الرابع شوفوا دامسة بدأت تتقدم على رابع المراكز اللي أحمد بن عبد الله بن أحمد المسند في هذه اللحظات تغير من مركز إلى مركز هنا بانطلاقتها. المركز الخامس نتابع خامس المراكز وانطلاقة خامس المراكز مع أيضا الشادن لسالم بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي. نعود إلى المقدمة دائما وأبدا مع زرج اللي بالمركز الأول اللي في المقدمة اللي في الصدارة اللي من دفعة في أيضا من ارتفاع ستارت وهي في مقدمة الشوط بانطلاقتها باندفاعاتها أيضا بثقتها هنا في هذه اللحظات وثقة مضمرها. يا سلام يا المحمداني من يقودها في هذه اللحظات، من يبدع، من يقدم هذه العروض الممتازة وبعروض زرج اللي بالمركز الأول وفي المقدمة بشعار السندباد القطري صالح بن حمد القمرة بالمركز الأول في المقدمة مع لوحة الكيلوين المتبقية وانطلاقتها بالمركز الأول بدون أي تعليمات دفع تلقائي. هنا نتابع زرج اللي بالمركز الأول. المركز الثاني نتابع هنا أيضا دامسة لأحمد بن عبد الله بن أحمد المسند قادمة هنا بقيادة البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. بينما المركز الثالث في هذه اللحظات نتابع الكدرية حمد بن سالم بن مبخوت بن حمد آل حنيتم
المركز الرابع واول نداء ايضا هنا لمسندم لحمد بن محمد بن سالم الوهيبي ممثل السلطنه. المركز الخامس نتابع شعار الجريان، شعار الجريان في هذه اللحظات تصن المسك لخليفه بن حمد بن خليفه العطيه قادم هنا ايضا مع ايضا انطلاقته في المركز الخامس، وغير في هذه اللحظات على المركز الرابع، ولكن بنعود الى زرج اللي بالمقدمه وبالصداره منطلقه ومندفعه في هذه اللحظات، نتابعها ونتابع ادائها وتميزها. زرج اللي بالمركز الاول في المقدمه يا سلام يا سلام يا زرج، منطلقه عينها على السويق، عينها على السويق، ان لم يكن لي ايضا دامسه ايضا على المركز الثاني في هذه اللحظات، منطلقه على المركز الثاني في هذه اللحظات، وتشكل الخطر الاكبر على زرج بانطلاقتها باندفاعاتها هنا بشعار المسند، بشعار ايضا احمد بن عبد الله بن احمد المسند مع المركز الثاني في هذه اللحظات بانطلاقتها. يا سلام يا سلام، الله مع الكيلو المتر الاخير، الكيلو الخطير، الكيلو الخطير، الله يا هذا الشوط، الله يا هذا الانطلاق، ولكن زرج مع المقدمه، زرج مع الصداره ايضا في مقدمه هذا الشوط، مندفعه ومنطلقه لصالح بن حمد القمره، وهنا المحمداني من يرافقها، ولكن دامسه قادمه لا محاله من دامسه، ومسندم قادمه على المركز الثالث، ركزوا على مسندم قادمه. يا سلام يا سلام يا مسندم، يا سلام يا مسندم، قادمه هنا بشعار ممثل السلطنه، ولكن الله يا سلام، دامسه على المركز الاول، دامسه، وهنا ايضا مسندم ودامسه، ولكن دامسه يا سلام يا سلام، الله يا هذا الشوط، انطلقت دامسه، ولكن مسندم بتشكل الخطر الاكبر هنا في هذه اللحظات. نتابع هنا القدوم من مسندم دامسه مسندم، يا سلام يا سلام، الله يا هلا ايضا يا ابناء السلطنه، ممثل السلطنه الدائم. هنا نتابع مسندم سلام وتحيه واحترام هنا ايضا لحمد بن محمد بن سالم الوهيبي على هذا الفوز، على هذا الاداء وهذا التحدي مع مسندم اللي فازت في هذا الشوط. تهانينا لحمد بن محمد بن سالم الوهيبي لانتزاع مسندم لسياره هذا الشوط، بينما المركز الثاني وصلت دامسه لاحمد بن عبد الله بن احمد المسند. المركز الثالث من تصلنا في هذه اللحظات اللي هي المسك لخليفه بن حمد بن خليفه العطيه. المركز الرابع زرج لصالح بن حمد القمره. المركز الخامس اللحظات لوصول المركز الخامس، شاهدنا هذا الاداء والتميز مع مسندم. المركز الخامس وصلتنا هنا الكدريه لحمد بن سالم بن مفقود بن حمد الحنيتم. هنا نتابع واياكم هذا الشوط وانطلاقته، ولكن مسندم هي من قلبت الطاوله عند ال200 متر الاخيره وسجلت هذا الناموس وارسلت السلامات الى سلطنه عمان الشقيقه، يستاهلون الفوز. والناموس مع مسندم توقيتها الزمني 12 دقيقه 38 ثانيه و5 اجزاء من الثانيه. تهانينا لحمد بن محمد بن سالم الوهيبي، والتهنئه موصوله ايضا ل أهل سلطنة عمان الشقيقة. بينما وصلت دامسة على المركز الثاني توقيتها 12 دقيقة 40 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا أيضا لأحمد بن عبد الله بن أحمد المسند على فوز دامسة بالمركز الثاني. المركز الثالث ومن تصلنا على ثالث المراكز في هذه اللحظات اللي هي المسك. وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 53 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي ضمن فعاليات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. ينطلق شوطنا العاشر في صباح هذا اليوم
الخاص للزمول، والمسافة هي 8 كيلومترات. المسافة الحاضرة فيها الإثارة والتحدي من هنا من ميدان التحدي. نتابع أول المراكز شاهين للسيد خليفة بن علي بن حمد العطية يتربع على عرش الصدارة والمقدمة، بينما المركز الثاني ناخذ المركز الثاني في هذه الانطلاقة وفي هذه المتابعة القادم مع ثاني المراكز مشاهدينا الأعزاء لفان لناصر بن حمد بن ناصر الشهواني يتقدم في المركز الثاني، بينما النقلة مباشرة مشاهدينا الأعزاء مع المركز الثالث لنجد هذه الشعارات المميزة والأسماء المندفعة مع المراكز الخمس الأولى. نتابع المركز الثالث المحيط للسيد عبد العزيز بن خالد بن محمد بن فهد الخاطر يحتل المركز الثالث، بينما المركز الرابع رابع التحديات نتابع القادم والمنطلق شاهين عبد الله بن محمد بن ناصر الفزيرة المري يتواجد في المركز الخامس او الرابع، بينما خامس المراكز ادهم سيف بن محمد بن سيف الجفال النعيم يتقدم وينتقل مباشرة إلى المركز الرابع. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى في انطلاقات هذا الشوط، ونعود مباشرة إلى المركز الأول لنتابع الصدارة والمقدمة. مشاهدينا الأعزاء نتابع المركز الأول، نتابع المركز الأول مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل يا من يتابع قناة الريان الفضائية. هذا هو شاهين خليفة بن علي بن حمد العطية يتواجد في صدارة هذا الشوط، مقدم لنا شاهين في المركز الأول، بينما المركز الثاني لفان ناصر بن حمد بن ناصر الشهواني يتواجد شعار الشهواني في المركز الثاني، بينما المركز الثالث القادم في هذه اللحظات المحيط لعبد العزيز بن خالد بن محمد بن فهد الخاطر يحتل المركز الثالث. المركز الرابع نتابع رابع المراكز الوصول في هذه اللحظات من قبل أدهم سيف بن محمد بن سيف الجفال النعيم يتقدم في المركز الرابع، بينما خامس المراكز نتابع شاهين عبد الله بن محمد بن ناصر بن راشد الفزيرة المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء لنداء الثاني على التوالي، ونذهب مباشرة لنستجد النداء مع شاهين خليفة بن علي بن حمد العطية يتواجد في مقدمة هذا الشوط مندفع إلى نحو الناموسي هذا الشوط من خلال هذا الانطلاق المميز، كما نتابع في الكادر الأعلى انطلاقة مميزة من قبل شاهين، وكذلك القادم مع ثاني المراكز مشاهدينا الأعزاء نتابع القدوم في هذه اللحظات من قبل لفان ناصر بن حمد بن ناصر الشهواني يتواجد مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث يحمل رقم 15 وهو المحيط عبد العزيز بن خالد بن محمد بن فهد الخاطر القادم في المركز الثالث. ورابع التحديات نتابع مشاهدينا الكرام أدهم سيف بن محمد بن سيف الجفالي النعيمي مع المركز الرابع. وخامسا خوف يتدخل لأول إذاعة في هذا الشوط بشعار سلطان بن نوار بن دخل الله العتيبي القادم مع خامس المراكز، مقدم لنا خوف. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، وأول 3 كيلومترات ينقضي من عمر هذا الشوط، يتبقى 5 كيلومترات أخيرة عن الفوز والناموس وتسجيل نقطة مميزة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى للهجنة العربية الأصيلة. نتابع التحديات، نتابع الانطلاقات المميزة. يا سلام يا سلام يا شاهين على الصدارة، شاهين لخليفة بن علي بن حمد العطية يتواجد في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني لفان ناصر بن حمد بن ناصر الشهواني يتواجد شعار الشهواني في هذه المعركة المميزة في ثاني المراكز. وثالث المراكز نتابع المحيط لعبد العزيز بن خالد بن محمد بن فهد الخاطر على ثالث المراكز، بينما المركز الرابع القادم في هذه اللحظات أدهم
سيب محمد بن سيف الجفالي النعيمي مع المركز الرابع. وخامسا نتابع خوف سلطان بن نوار بن خيل الله العتيبي القادم مع خوف في خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء مع المراكز الخمسة الأولى. الفايف ستار على صدارة هذا الشوط من خلال انطلاقات سن الكبار، سن الزمول، فحول المستقبل. هذه الأسماء المميزة، هذه الأسماء الخمسة المنطلقة والباحثة بناموس هذا الشوط. هناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز المتقدمة. نعود إلى البداية ونعود إلى مقدمة هذا الشوط. نتابع شعار الشهواني بدأ يتسلل مع لفان. هذا هو لفان للسيد ناصر بن حمد بن ناصر الشهواني، يتقدم في المركز الأول، بينما المركز الثاني شعار العطية تراجع مع شاهين خليفة بن علي بن حمد العطية مع ثاني المراكز. وثالثا نتابع الهجوم المكثف من قبل أدهم سيب محمد بن سيف الجفالي النعيمي. ورابع التحديات خوف من الجانب الآخر يتدخل ويشكل الخطر لسلطان بن نوار بن خيل الله العتيبي، يتقدم في المركز الرابع شعار أبو حمد القادم من الصفوف الخلفية مع هذا الانطلاق المميز. بينما المركز الخامس المحيط لعبد العزيز بن خالد بن محمد بن فهد الخاطر. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء، ونترقب أسماء جديدة، أسماء وشعارات قادمة ما بعد المراكز الخلفية من خلال انطلاق تذيب عبد العزيز بن محمد بن عويضة آل بوعينين بدأ يتدخل إلى خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام. ونعود إلى المركز الأول، نعود إلى الصدارة إلى شاهين خليفة بن علي بن حمد العطية متربع على عرش المقدمة، ويعود إلى موقعه الصحيح منذ انطلاقة الشوط وهو منطلق في المركز الأول. بينما المركز الثاني أدهم سيب محمد بن سيف الجفالي النعيمي. وثالثا نتابع القادم خوف سلطان بن نوار بن خيل الله العتيبي القادم مع ثلاث المراكز. هنا مشاهدي الأعزاء، ولكن القادم أيضا الذيب لعبد العزيز بن محمد بن عويضة آل بوعينين يحتل المركز الرابع. بينما المركز الخامس وصل لفان ناصر بن حمد بن ناصر الشهواني. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام، هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى. المسافة 8 كيلومترات. بدينا مشاهدي الأعزاء مع المنعطف الأخير والاتجاه المستقيم إلى خط نهاية. نتابع التحديات المميزة، نتابع شاهين على البداية. الله يا شاهين على المقدمة. شاهين لخليفة بن علي بن حمد العطية يتواجد في صدارة هذا الشوط، منطلق مع هذا الأداء المميز وهذا الرقص الصباحي في ميدان التحدي. الله يا شاهين على الصدارة. المركز الثاني نتابع أدهم لسيب محمد بن سيف الجفالي النعيمي القادم مع المركز الثاني. وثالث المراكز الذيب لعبد العزيز بن محمد بن عويضة آل بوعينين يحتل المركز الثالث. بينما المركز الرابع يتدخل لفان ناصر بن حمد بن ناصر الشهواني. وخامسا خوف للسيد سلطان بن نوار بن خيل الله العتيبي. هذه المراكز الخمسة الأولى، وبدينا نقترب من الأمتار الأخيرة، أمتار الحسم في ميدان التحدي في مهرجان أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. لائحة 2 كيلومترات عن خط نهاية، 2 كيلومترات عن ناموس هذا الشوط. الله يا شاهين على الصدارة. شاهين مندفع منطلق في مقدمة الشوط من خلال هذا الأداء المميز والعرض الجميل. شاهين على الصدارة، خليفة بن علي بن حمد العطية، ولكن شعار آل بوعينين مع الذيب في ثاني المراكز. عبد العزيز بن محمد بن عويضة آل بوعينين بدأ يتحرك وينطلق في ثاني المراكز. المركز الثالث وصل في هذه اللحظة أدهم
سيف محمد بن سيف الجفاري النعيمي مع المركز الثالث ورابع التحديات خوف سلطان بن نوار بن خيل الله العتيبي، بينما خامس المراكز وخامس الأسماء المحيط عبد العزيز بن خالد بن محمد بن فهد الخاطر، ومن الجانب الآخر الشهواني مع لفان ناصر بن حمد بن ناصر الشهواني. ولكن نعود إلى البداية، نعود إلى المقدمة، نعود إلى مقدمة هذا الشوط مع شاهين على البداية، على الانطلاق الأول، على التحدي الأول، يتواجد في هذا المركز المرموق، المركز المتقدم، مركز الناموس. الله يا شاهين على البداية، الله يا شاهين. عبد العزيز أو خليفة بن علي بن حمد العطية يتواجد بهذا الشعار المميز، الشعار العنابي بحرف كي. هنا مشاهدينا الأعزاء، هنا المقدمة مع شاهين على البداية، ولكن الذيب عبد العزيز بن محمد بن عويضة البعينين، الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير. يا سلام يا سلام. والقادم أدهم سيف محمد بن سيف الجفاري النعيمي مع ثاني المركز الرابع. نتابع مشاهدينا الكرام القادم في هذه اللحظات، القادم وصل في هذا التحدي، وصل شاهين عبد الله بن محمد بن ناصر الفزير المري، وشعار الامبراطور بدأ يتدخل مع مدوخ علي بن حمد بن بخيت بن قريع المري. ولكن نعود إلى البداية، حد شاف شاهين ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء المميز، على هذا الانطلاق الأخير. الله يا شاهين على الصدارة مع الحزام الأخضر. مشاهدينا الأعزاء، شاف المنصة شاهين على البداية، شاهين على المقدمة، ينتزع هذا الناموس المميز ويهدي لمالكه خليفة بن علي بن حمد العطية. ناموس مميز في صباح هذا اليوم من خلال اندفاع شاهين على البداية، شاهين مع المقدمة، الناموس مع شاهين على الصدارة، شاهين مع المقدمة، شاهين للسيد خليفة بن علي بن حمد العطية يسجل هذا الشوط باسمه. تهانينا والناموس على هذا الأداء المميز مع شاهين، خاطف هذا الناموس المميز وخاطف هذا الفوز والانتصار. تهانينا وألف مبروك على هذا الفوز والتألق في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس لخليفة بن علي بن حمد العطية. المركز الثاني أدهم سيف بن محمد بن سيف الجفاري النعيمي. المركز الثالث وصل فيه مشاهدي الأعزاء شاهين عبد الله بن محمد بن ناصر الفزير المري. والمركز الرابع مدوخ علي بن حمد بن بخيت بن قريع المري. وخامسا وصل فيه هداد لحمد بن محمد بن طالب بن عقيل المري. إذا مشاهدي الأعزاء، تهانينا والناموس مرة أخرى لمالك شاهين على هذا الفوز. نهني مالك شاهين من فاز بناموس هذا الشوط. تهانينا وناموس لخليفة بن علي بن حمد العطية. هذا هو شاهين والتوقيت الزمني الذي رافق شاهين إلى خط النهاية من مسافة 8 كيلومترات. المسجل توقيت مميز 13 دقيقة 27 ثانية وجزء واحد من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني وصل فيه مشاهدينا الكرام أدهم سيف محمد بن سيف الجفاري النعيمي 13 دقيقة 28 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل، وصل فيه مشاهدينا الأعزاء شاهين عبد الله بن محمد بن ناصر الفزير المري. التوقيت الزمني 13 دقيقة 34 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تهانينا وألف مبروك للأخوة الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه، في هذا المهرجان الغالي، مهرجان امير البلاد المفدى. نصل الى سن الحيل والزمول، وعلى بركه الله ينطلق الشوط 11 الخاص للبكار الحيل من مسافه 8 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز ونبدأ مع أول
الأسماء هملولة بشعار صالح بن حمد القمرة يقدم لنا هملولة على أول المراكز وأول الشعارات. ثاني الأسماء تتقدم سحابة مبارك بن راشد بن سالم النابت المري يقدم لنا سحابة على ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث المراكز حشمة علي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري يتقدم مع ثالث المراكز ويقدم لنا حشمة. رابع المراكز مشاهدينا متابعينا الأعزاء أشواق حمد بن حسين بن علي الجرحب يتقدم مع أشواق على رابع المراكز. خامس الأسماء القادمة بلشة سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي يقدم لنا بلشة على خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة. ونعود مع البداية مع هملولة. صالح بن حمد القمرة يقدم لنا هملولة على أول الأسماء. السندباد القطري يقدم هملولة. صالح بن حمد القمرة. وثاني الأسماء تتقدم سحابة مبارك بن راشد بن سالم النابت المري يقدم لنا سحابة مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصلت القادمة حشمة علي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري يتقدم مع حشمة على ثالث المراكز. رابع الأسماء وصلت القادمة الحية بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم لنا الحية على رابع المراكز. خامس الأسماء هنا القادمة أشواق حمد بن حسين بن علي الجرحب يتقدم مع خامس المراكز ويقدم لنا أشواق. وأيضا نرى التدخل من شعار بن طفلة يقدم لنا هقوى علي بن عجيان بن سعيد الرزق. وهناك شعار ممثل السلطنة الدايم بدأ يتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة. ولنا عودة مع أول المراكز وأول الشعارات. هناك هملولة بشعار صالح بن حمد القمرة يقدم لنا هملولة على البداية وعلى أول الأسماء وأول الشعارات. السندباد القطري والمحمداني يراقب لنا هملولة مع أول المراكز وأول الشعارات. ثاني الأسماء سحابة مع ثاني الأسماء مبارك بن راشد بن سالم النابت المري يتقدم مع ثاني الأسماء. محمد بن سعد يتابع لنا سحابة مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث المراكز تتقدم حشمة علي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري يقدم لنا حشمة مع ثالث المراكز. رابع الأسماء شعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم لنا الحية مع رابع المراكز. محمود بن محمد بن سالم الوهيبي يراقب الحية مع رابع المراكز. خامس الأسماء شعار البرنس يتدخل من مركز إلى مركز ويتقدم مع الزبارة من بدأت تدخل إلى ثالث المراكز. الزبارة حمد بن محمد بن طالب بن عقيل يقدم الزبارة على ثالث المراكز. ها هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ولكن لنا عودة مع أول المراكز وأول التحديات. نعود مع أول الأسماء وأول الشعارات. هملولة على البداية. صالح بن حمد القمرة يقدم لنا هملولة على أول المراكز وأول التحديات. صالح بن حمد القمرة يقدم هملولة مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. هنا شعار المسند يتقدم مع ثاني الأسماء يقدم لنا الحية. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم الحية على ثاني المراكز. ثالث الأسماء شعار بن عقيل يتقدم مع ثالث الأسماء يقدم لنا الزبارة مع ثالث المراكز. ثالث التحديات هناك شعار
بن عقيل مع ثالث المراكز. رابع الاسماء خيره محمد بن حمود بن محمد بن عبد الله الوهيبي يتقدم مع رابع المراكز. خامس الاسماء وخامس التحديات وصل الاسم القادم والمنطلق على خامس المراكز. حشمه علي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري يتقدم مع خامس المراكز. بدأنا نتجاوز منتصف المسافة مشاهدينا متابعينا الأعزاء، نعود إلى المقدمة وإلى الصدارة. شعار القمرة ينطلق على أول الأسماء، يقدم هملولة صالح بن حمد القمرة مع أول المراكز. السندباد القطري يقدم هملولة على رأس حربة هذا الشوط. المحمداني يتابع لنا هملولة على البداية على أول الأسماء. ثاني المراكز الحية على ثاني الأسماء ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع ثاني الأسماء ويقدم لنا الحية. ثالث المراكز الزبارة حمد بن محمد بن طالب بن عقيل مع ثالث الشعارات. رابع المراكز خيرة محمد بن حمود بن محمد بن عبد الله الوهيبي مع رابع المراكز. خامس الأسماء شعار بن سالمين يتقدم مع حشمة علي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري مع خامس المراكز. لا جديد على الخمسة المراكز المتقدمة مشاهدينا متابعينا الأعزاء، وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة قادمة من الصفوف الخلفية من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. ولكن بدأنا بالمنعطف ما قبل الأخير وهملولة القمرة على أول الأسماء من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. هملولة صالح بن حمد القمرة مع البداية ومع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا قادم الحية مع ثاني الأسماء ناصر بن عبد الله المسند يقدم الحية. محمود بن محمد بن سالم الوهيبي في عملية التضمير مع الحية. وثالث المراكز وصلت حشمة علي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري مع ثالث الأسماء. رابع المراكز الزبارة حمد بن محمد بن طالب بن عقيل مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصلت القادمة خيرة محمد بن حمود بن محمد بن عبد الله الوهيبي أبناء السلطنة مع خامس المراكز يتقدمون مع خيرة. وهناك أرى الأسماء والشعارات بدأت بالتدخل وبدأت بالتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة. ولكن هملولة لنا عودة مع هملولة مع البداية. صالح بن حمد القمرة يقدم هملولة مع البداية مع أول الأسماء. لائحة 2 كيلومترات ما تفصلنا عن الناموس وعن التيوتا. لا تكروزر بيك اب يا المحمداني. ركز مع هملولة مع البداية ومع أول الأسماء. أرى شعار المسند قادم مع الحية. يتقدم ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع الحية على ثاني المراكز. ثالث الأسماء حشمة علي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري. الزبارة قادمة بن عقيل يتقدم شعار البرنس ويقدم لنا الزبارة حمد بن محمد بن طالب بن عقيل. وشعار بن طفلة يتقدم مع هقوة علي بن عجيان بن سعيد الرزق يتقدم وبدأ يتدخل إلى ثالث المراكز. وشعار العطية يتدخل من الجانب الآخر لأول نداء لهنا المنطلقة والمندفعة على رابع المراكز. الصايلة خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع رابع الأسماء بن جرحب يتقدم مع أشواق حمد بن حسين بن علي الجرحب المري. بدأت الأسماء وشعار ممثل السلطنة يتدخل مع شواهين حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. ولكن هملولة مع البداية مع أول الأسماء
من بداية الانطلاق على رأس حربة هذا الشوط صالح بن حمد القمرة يقدم هملولة على أول المراكز وأول الشعارات الحية ثانيا ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند الكيلو الأخير الكيلو الخطير تويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية هملولة على المقدمة صالح بن حمد القمرة يقدم هملولة الحية ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند أشواق حمد بن حسين بن علي الجرحب رابع المراكز شواهين حمد بن محمد بن سالم الوهيبي الصايلة قادمة خليفة بن حمد بن خليفة العطية ولكن البداية الله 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 هملولة هملولة مع الحزام الأخضر صالح بن حمد القمرة يقدم هملولة والحية ثانيا ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند وثالث المراكز أشواق حمد بن حسين بن علي الجرحب ورابع المراكز خيرة محمد بن حمود بن محمد بن عبد الله الوهيبي ولكن القمرة والمسند المحمداني ومحمود اللحظات الأخيرة البداية هنا القمرة مع هملولة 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 بدأت بالانطلاق ما شاء الله تبارك الرحمن هملولة بشعر صالح بن حمد القمرة يقدم لنا هملولة تهانينا والناموس للسندباد القطري صالح بن حمد القمرة من يقدم لنا هملولة وأيضا نهني المحمداني على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار تهانينا والناموس صالح بن حمد القمرة على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار ثاني الأسماء وصلت الحية ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند وثالث المراكز خيرة محمد بن حمود بن محمد الوهيبي ورابع المراكز أشواق حمد بن حسين بن علي الجرحب وخامس المراكز شواهين حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. مشاهدينا متابعينا الأعزاء هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة وهكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. تابعنا وإياكم هملولة بشعار صالح بن حمد القمرة. ها هي هملولة من بداية الانطلاق حتى خط النهاية. تهانينا والناموس والتوقيت الزمني 12 دقيقة 47 ثانية و4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لصالح بن حمد القمرة وأيضا نهني المحمداني من تابع لنا هملولة مشكورا المحمداني على هذا الأداء. ثاني المراكز الحية 12 دقيقة 48 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ثالث المراكز خيرة التوقيت الزمني 12 دقيقة 50 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن حمود بن محمد بن عبد الله الوهيبي فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان أهلا بكم مع انطلاقة شوطنا الثاني عشر من مجموعة أشواطنا في هذا الصباح ضمن منافسات هذا المهرجان السنوي مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. لنتابع مع حضراتكم في صباح هذا اليوم تحديات مع سن الحيل والزمول بتحديات 8 كيلومترات في أشواط مميزة على ميدان التحدي ميدان الشحانية للسباقات الهجن في هذا المسار الجميل مع تحديات الكبار ومع اندفاعات سن الحيل والزمول. شوطنا الثاني عشر ينطلق على بركة الله يحمل لنا تحديات جديدة مع انطلاقات الزمول. تمنياتنا بالتوفيق لكل الأسماء وكل الشعارات
المندفعة هنا في هذا المسار الصباحي المميز. نبدأ مشاهدينا الأعزاء مع مقدمة الشوط لنتابع المركز الأول. النصر أول الأسماء المدشنة للإذاعة في مسار وتحديات هذا الشوط، المملوك لعلي بن عبد الله بن سالم الملامقة الهاجري. من يقدم النصر في المركز الأول يدفع بهذا الاسم في مقدمة الشوط، بينما النقلة مع المركز الثاني يتابع على مستوى المركز الثاني. مشاهدينا متابعين الكرام في هذه اللحظات يتابع القدوم في هذه اللحظة والاندفاع من الشرس على مستوى المركز الثاني. العايدة ملكيته لعلي بن محمد بن علي بن فطيس المري. من يقدم الشرس في المركز الثاني، بينما النقلة مع ثالث المراكز. في المركز الثالث يتابع الوصول من نايف في هذه اللحظات لأحمد بن سعد بن محمد الكعبي. من يقدم لنا نايف في المركز الثاني وفي المركز الثالث وفي رابع المراكز. وصول من شعار الصعاق بدأ يتقدم مع نبراس في هذه اللحظات سعود بن سالم بن علي بن متعب الصعاق. من يقدم لنا نبراس في المركز الرابع وخامس الأسماء. المركز الخامس يتابع الوصول في هذه اللحظة. وصل عابر في هذه اللحظات لراشد بن سيف السناري. من يقدم لنا عابر على المركز الخامس. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعين الكرام للخمس المراكز المنطلقة، للخمس الأسماء المتقدمة في هذا الشوط وفي هذا المسار الجميل. تحديات 8 كيلومترات حاضرة مع انطلاقات الكبار. عودة إلى مقدمة الشوط. النصر في المقدمة، النصر في مسار التحدي وفي مسار القمة حتى هذه اللحظات. علي بن عبد الله بن سالم الملامقة الهاجري من يقدم النصر في المركز الأول. من يدفع بالنصر في قمة هذا الشوط يحمل الرقم 1 ويطمع بالرقم 1 في هذا الاندفاع الجميل، بينما الشرس على المركز الثاني في هذا الاندفاع الجميل. علي بن محمد بن فطيس المري من يقدم الشرس على المستوى الثاني في تحديات هذا الشوط، بينما نقلتنا إلى ثالث المراكز. وفي المركز الثالث عابر بدأ يعبر مشاهدينا الأعزاء من مركز الآخر بشعار راشد بن سيف بن عبيد السناري. من ينطلق مع عابر على المركز الثالث وفي رابع المراكز. المركز الرابع نبراس يتواجد في هذا التحدي الجميل سعود بن سالم بن علي بن متعب الصعاق. يلا الصعاق هنا يتقدم مع شعاره وتحدياته على المركز الرابع، بينما شعار البرنس بدأ هنا في هذه اللحظات بالتقدم مع منذر في المركز الخامس. هذه اللحظة موقع منذر مشاهدينا الأعزاء يحمل لشعار محمد بن طالب بن عقيل. شعار البرنس يتواجد هنا على المستوى الخامس في هذه الانطلاقة وفي هذا الشوط. هذه نتيجتنا مع ثاني ندى على مسار وتحديات الزمول، على انطلاقة الزمول في هذا المسار الجميل. لنتابع مع حضراتكم تحديات السن الكبار في هذا الصباح في منافسات والأروع على ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن في أغلى المهرجانات. مهرجاني سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. ميدان الشحانية الذي هنا أيضا يستقطب كل المشاركين من دول مجلس التعاون الخليجي ويرحب بكل المشاركين. نتابع مسار التحدي في هذا الشوط عبر النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية. عودة إلى المقدمة مع النصر. النصر في مقدمة الشوط. النصر في المركز الأول. النصر الرقم 1 في هذا المسار الجميل. علي بن عبد الله بن سالم الملامقة الهاجري. يلا يا راعي النصر. المتابعين هنا يتابعونك على أرضية الميدان وعبر قناة الريان. النقلة مع المركز الثاني. الشرس هنا يراقب الموقف ويترصد الفرص على المركز الثاني في تحديات هذا الشوط. علي بن محمد بن فطيس المري من يقدم هذا الاسم على المركز الثاني. نقلتنا مباشرة إلى ثالث المراكز. منذر بدأ يتقدم مشاهدين الأعزاء بشعار البرنس على المركز الثالث في هذه اللحظة. يا سلام يا سلام يا منذر. محمد بن طالب بن عقيل من يقدم نجومية هذا الشعار على المركز الثالث وفي رابع المراكز. المركز الرابع تحركات عابر على المركز الرابع لراشد بن سيف بن عبيد السناري. يلا يا السناري
مع عابر على المركز الرابع وخامس المراكز. نختم الندى مشاهدينا الاعزاء في هذه اللحظات بتقدم نايف لاحمد بن سعد بن محمد الكعبي. هذه نتيجتنا مع الخمس المراكز المتقدمة في هذا الأداء الجميل. مع قصة ال4 كيلومترات انتهينا في ثالث ندى على مسار أول الأمتار وأول ال4 كيلومترات. 4 كيلومترات أخرى تبقت هنا، يعني انتصاف المسافة. تحديات مع هذه الأسماء المشاركة في هذا الشوط برحلة 8 كيلومترات، المسافة الماراثونية مع تحديات الكبار. وفي هذا الصباح الجميل، في هذا الصباح المميز على ميدان التحدي، ميدان الشحانية، نتابع في هذه اللحظات مشاهدينا الأعزاء ثنائية جميلة على خط البداية، منظر مميز في مسار وتحديات هذا المسار الجميل. شوفوا تابع هذه اللقطة الجميلة أيضا من خلال قناة الريان الفضائية لنتابع هذا القدوم الممتاز من كل الشعارات في هذا المسار بين جنبات ميدان التحدي، ميدان الشحانية، في هذا المنظر الجميل وفي هذه اللقطات المميزة من قناة الريان. شكرا للمخرجين المتابعين، شكرا للمخرجين المتابعين هنا الذين لا يغفلون عن كل اللقطات المميزة، يرصدون كل الأحداث الجميلة من عالم منافسات وتحديات هذه الرياضة العربية الأصيلة، رياضة سباقات الهجن. عودة إلى مقدمة الشوط. شوفوا أمور الصدارة بدأت تتغير هنا بتحركات الشرس اللي بدأ يغير من موقعه، بدأ ينتزع المركز الأول، بدأ يندفع هنا في مقدمة هذا الشوط. علي بن محمد بن فطيس المري يقدم الشرس في المركز الأول، يدفع بهذا الاسم في هذه اللحظات على مركز الصدارة، بينما النصر من تراجع على ثاني المراكز. علي بن عبد الله بن سالم الملامقة الهاجري من يقدم لنا تحدياته، من يقدم لنا شعاره على المركز الثاني في هذه اللحظة، ولكن البرنس يترصد هنا الفرص في تحديات هذا الشوط، يتقدم مع منذر في هذه اللحظة. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، بدأت المنافسة وبدأ التحدي وبدأت الإثارة في تحركات هذا الشوط. محمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا مسار التحدي على المركز الثالث ورابع المراكز. الصعاق مع نبراس في هذه اللحظات، سعود بن سالم بن متعب الصعاق. يا سلام يا سلام على الأداء الجميل. النقلة في المركز الخامس لنتابع مع خامس المراكز في هذه اللحظة. شوف 4 مراكز هنا أخذنا فارق جميل بينها وبين بقية الأسماء، ولكن على المركز الخامس وصل نايف في هذه اللحظات يبحث عن الموقع. النايف ومسار هذا التحدي أحمد بن سعد بن محمد الكعبي. يلا يا الكعبي مع نايف على المركز الخامس. هذه النتيجة مع هذا المسار الجميل للخمس المراكز المتقدمة، للخمس الأسماء المندفعة، ولكن هناك رباعية الصدارة، رباعية المقدمة نتابعها من خلال تقدم شعار البرنس في هذه اللحظات. بدأ يقدم منذر في مقدمة الشوط، بدأ يدفع بمنذر في مقدمة الشوط. هنا نتابع من خلال هذه اللحظات. يا سلام يا منذر، تعود ملكيته لمحمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا تحديات البداية، من يقدم لنا منذر في المركز الأول، يقدم هذا الاسم في مسار وتحدي هذا الشوط. ولكن النصر على المركز الثاني. علي بن عبد الله بن سالم الملامقة الهاجري من يقدم النصر في المركز الثاني. وفي ثالث المركز الثالث وتابع الانطلاق من الشرس لعلي بن محمد بن فطيس المري من يقدم الشرس في المركز الثالث ورابع المراكز. يا سلام يا نبراس مشاهدينا الاعزاء بدأ يقترب في هذه اللحظة. سعود بن سالم بن علي بن متعب الصعاق على المركز الرابع، وشعار الكعبي بدأ يقترب في هذه الاثناء، بدأ يقترب مع نايف في هذه اللحظة على المركز الخامس. أحمد بن سعد بن محمد بن سعد الكعبي بدأ ينضم مشاهدينا الأعزاء ويقترب من مركز الصدارة في هذه اللحظات ويحسن من موقعه. يا سلام على هذا المنظر، شوف الإثارة الحاضرة، منظر ولا أجمل مع الخماسية الماسية في مقدمة الشوط بقيادة منذر في مقدمة الشوط مع الكيلو ونصف الكيلو. شعار البرنس من يتزعم المسيرة حتى هذه اللحظات بتقدم منذر في المركز الأول والصدارة. محمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا تحديات منذر في مقدمة الشوط، لكن الشرس
الشرس بشراسة تامة هنا يأتي في هذا الصباح وفي هذا التحدي الجميل علي بن محمد بن علي بن فطيس المري من يقدم الشرس على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز التحركات الواضحة من نبراس. وصل نبروس في هذه اللحظة سعود بن سالم بن علي بن متعب الصعاق، بينما في المركز الرابع النصر علي بن عبد الله بن سالم الملامقة الهاجري. ولكن نايف يصل في هذه اللحظة. وصل الكعبي، وصل في هذه اللحظات في أجواء الكيلومتر الأخير. تعود ملكية نايف لأحمد بن سعد بن محمد الكعبي. هذه نتيجتنا. يا سلام يا سلام يا سلام. بدأ الانطلاق نحو خط النهاية، بدأ الاستعراض النهائي في أجواء الكيلومتر الأخير. المقدمة والصدارة مع تحديات منذر، مع انطلاقة منذر في مقدمة الشوط. يا سلام يا بن عقيل، العصا في الابطال، الدفع ذاتي والاداء تلقائي. حتى هذه اللحظات نتابع منذر في مقدمة الشوط. محمد بن طالب بن عقيل الشرس على المركز الثاني، نايف في المركز الثالث، وعلى المركز الرابع نبراس والنصر خامسا. اجواء النهائية من مسار الشوط، ال500 متر الأخيرة، ال500 متر المثيرة. لكن منذر مشاهدين الأعزاء في مقدمة هذا الشوط مع الناموس والانتصار، هو الأقرب من ناموس هذا الشوط. شوف الارتفاع النهائي، شوف الانطلاق المثير في تحديات النهائية، في التحديات المثيرة هنا مشاهدين الأعزاء مع الأمتار الذهبية. محمد بن طالب بن عقيل من يقدم منذر في مقدمة هذا الشوط. سلام البرد، سلام منذر، سلام. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن عقيل على فوز منذر بالمركز الأول في أغلى المهرجانات في هذا الشوط. تهانينا والناموس. لحظات الوصول إلى خط النهاية. الشرس من وصل ثانيا لعلي بن محمد بن فطيس المري. المركز الثالث وصل نايف لأحمد بن سعد الكعبي. المركز الرابع وصل النصر لعلي بن عبد الله بن سالم الملامقة الهاجري. وخامس المراكز وصل نبراس لسعود بن سالم بن علي بن متعب الصعاق. هذه نتيجتنا مشاهدين الأعزاء. ولكن تابعنا منذر يحقق ناموس هذا الشوط ويخطف الصدارة في تحديات شوطنا الثاني عشر. نعود للتوقيت الزمني، لحظة وصول منذر إلى خط النهاية محقق الفوز والانتصار. توقيته على مدى 8 كيلومترات قاطع المسافة مشاهدين الأعزاء في تحديات هذا الشوط. ننتظر لحظات الإعادة مع ملخص هذا الشوط لنتابع هذه اللحظات. ملخص الإعادة مع التوقيت الزمني. هذا هو منذر يصل في 13 دقيقة و28 ثانية بدون أجزاء من الثواني. تهانينا لمحمد بن طالب بن عقيل على فوز منذر بالمركز الأول. بينما في ثاني المراكز من وصل الشرس توقيته 13 دقيقة 30 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن محمد بن فطيس المري على فوز الشرس بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز من وصل مشاهدين الأعزاء نايف توقيته 13 دقيقة 32 ثانية 8 أجزاء من الثواني. تهانينا لأحمد بن سعد بن محمد بن سعد الكعبي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، التواصل مستمر وتحدياتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان سيفي أمير البلاد المفدى يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق شوطنا الثالث عشر الذي يحمل لنا أيضا في طياته الحيل والثمانية كيلومترات هي الحاضرة في مسار وتحديات هذا الشوط. نذكر بجائزة هذا الشوط، هي عبارة عن سيارة تويوتا لاند كلوزر
بكب رصدت للفايز بالمركز الأول. نسير مع هذا الشوط الذي يحمل لنا هذه الأسماء العملاقة ويحمل لنا هذه الشعارات المتميزة الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط. مباشرة نسير ونذهب مع الصدارة مع المركز الأول وأول الأسماء الحاضرة والمنطلقة مع بداية هذا الشوط. هناك المركز الأول رعود من تأتي مع الصدارة وتفتتح النداء مع المركز الأول محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري من يقدم لنا تحدياته ويقدم لنا رعود مع المركز الأول. بينما أتابع المركز الثاني من تتقدم مع المركز الثاني في هذا المسار يصل شعار المسند مع أزمة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند من يحضر شعار الأنيق مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع كتارة الحزام بن محسن بن عبد الله النديلة المري مع ثالث التحديات. والمركز الرابع أتابع التقدم من محازم علي بن متلع بن مسلي العتيبي من يقدم لنا أيضا هنا انطلاقة محازم مع المركز الرابع. المركز الخامس الوصول والتقدم من طموح عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. ونداؤنا الأول مشاهدينا متابعينا الكرام للخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل. عودة مع الصدارة، عودة مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. هناك مع رعود مع المركز الأول وبداية هذا الانطلاق المميز. محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري من يقدم لنا انطلاقة رعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني يتابع كتارة الحزام بن محسن بن عبد الله النديلة المري مع المركز الثاني. والمركز الثالث تتقدم هناك أزمة بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند من تحضر مع المركز الثالث في هذا المسار. بينما أتابع المركز الرابع مشاهدينا الكرام من تتقدم هنا في هذه اللحظات تصل طموح بشعار عبد العزيز بن كردي بن طالب منخس المري. يا سلام من يصل أيضا مقدما لنا طموح ويقدم لنا شعاره مع المركز الرابع. المركز الخامس من يتواجد شعار العتيبي يقدم لنا محازم علي بن متلع بن مسلي المقاطي العتيبي من ياتي مع المركز الخامس مقدما لنا شعاره المتميز مع خامس التحديات. هكذا هي الخمسة الأسماء الأولى وجولتنا التعريفية مشاهدينا متابعينا الكرام. هكذا هي هذه الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولكن هناك أسماء وشعارات كبيرة تشارك في هذا الشوط أتابعها وأشاهدها بالعين المجردة. لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة، لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول مع رعود مع البداية. رعود مع المركز الأول بشعار محمد بن عبد الله بن نايفة الهاجري من يقدم لنا أيضا تحديات المميزة والجميلة أيضا في هذا المسار المميز والجميل. المركز الثاني من تقدمت شيئا فشيئا في هذه اللحظات تبدل ما بين المراكز اللي هي طموح بشعار عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري من يقدم لنا طموح مع المركز الثاني اللي طموحها سيارة في هذا الشوط. وتابع المركز الثالث تتقدم هنا أيضا في هذا المسار المميز والجميل تفسير من تدخلت أيضا في هذه اللحظات خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يصل شعار الجريان يقدم لنا تفسير مع المركز الثالث والمركز الرابع. أتابع كتارة الحزام بن محسن بن عبد الله النديلة المري من يصل أيضا مقدما لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة. أتابع المركز الخامس اسم جديد ينضم تصل هنا دلما حمد بن محمد بن سالم الوهيبي يصل شعار ممثل السلطنة هنا مقدما أيضا لدلما في هذا المسار المميز في هذا الانطلاق الرائع والجميل. كما قدم لنا مسندم أيضا في الأشواط الماضية يحضر هذا الشعار مقدما لنا أيضا انطلاق الدلما في هذا الانطلاق المميز
المميز والجميل. هكذا هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الكرام والشعارات المميزة الحاضرة في هذا الانطلاق والمسار الرائع والجميل. انتصاف المسافة قضينا 4 كيلومتر ويتبقى لنا مثلها، سوف تحمل لنا أيضا المنافسة وتحمل لنا أيضا الأداء المميز والجميل. يا سلام، نعود مع رعود مع المركز الأول. رعود لا تزال هي سيدة الموقف، متسيد الجموع رعود هنا بأيضا أدائها الجميل والمميز والرائع، أيضا بشعار بن نايفة، شعار بن نايفة الغني عن التعريف. يحضر هنا يقدم لنا أحد الأسماء الكبيرة في هذا المسار المتميز والجميل. رعود مع المركز الأول محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري، بينما أتابع المركز الثاني الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام أيضا من طموح عبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري. يصل مقدما لنا شعاره الجميل والرائع بتحدياته المميزة الذي يقدم لنا طموح في مسار وتحديات هذا الشوط. مرحبا بشعار صايد الرموز. يصل في هذا الانطلاق المميز مقدما لنا الغزيل عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين. يصل ايضا في هذا المسار يقدم لنا هنا الغزيل في هذا الانطلاق الرائع والجميل، بينما المركز الرابع وتابع دلما حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. المركز الخامس بن نديله يحضر بتحديات المميزه مع كتار حزام بن محسن بن عبد الله آل نديله المري. لكن نعود مع اللي غيرت الى الصداره، غيرت الى المركز الاول. طموح غيرت في هذه اللحظات وانتقلت الى صداره هذا الشوط مقدمه لنا هذا الاداء المميز والجميل والرائع. ركز يا ناصر ايضا هنا يا من تتابع لنا، هنا تتابع طموح مع المركز الاول مع صداره هذا الشوط، بينما المركز الثاني يتابع شعار صايد الرموز. يقدم لنا الغزيل عبد الله بن زايد بن منصور آل سيف الخيارين، من يقدم لنا ايضا الغزيل وغانم بن منصور آل سيف، من يتابع لنا ايضا تحركاتنا الغزيل مع المركز الاول في هذه اللحظات من غيرت. المركز الثالث وتابع شعار حمد بن محمد بن سالم الوهيبي مع دلما، بينما المركز الرابع وتابع بن نايفة يقدم لنا رعود. المركز الخامس بن نديله في هذا المسار المتميز والجميل، هنا يقدم لنا كتار حزام بن محسن بن عبد الله آل نديله المري. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول مع البداية. يا سلام يا هذا الشوط الذي يحمل لنا هذه الأسماء الكبيرة والعملاقة والشعارات المميزة التي صارت وجالت في عالم سباقات الهجن العربية الأصيلة. إذا هنا مشاهدينا الكرام مع البداية الغزيل من تقود المسيرة، من تقود تحدياتها المميزة والجميلة بشعار أيضا عبد الله بن زايد بن منصور آل سيف الخيارين، من يقدم لنا هذا الأداء المتميز والجميل. بينما أتابع المركز الثاني طموح مع المركز الثاني أيضا في هذا الانطلاق المميز والجميل عبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس. شعار أبو سعود يقدم لنا تحدياته الرائعة والجميلة. بينما المركز الثالث أتابع هنا دلما حمد بن محمد بن سالم الوهيبي ممثل السلطنة حاضر مع هذا المسار المميز. المركز الرابع بن نديله أيضا يحضر مقدما لنا كتارة حزام بن محسن بن عبد الله آل نديله المري يحضر بشعاره المميز في هذا الانطلاق الرائع. المركز الخامس يتواجد بن نايفة مع رعود في هذا المسار الرائع والجميل. لكن البداية والصدارة مع الغزيل مع الصدارة التي يحدوها الأمل بانتزاع سيارة هذا الشوط. الله يا سلام، طموح مع المركز الأول. المركز الثاني أيضا المركز الثاني تتقدم طموح في هذا المسار. المركز الثالث وصول وتقدم أيضا من دلما في هذا الانطلاق المميز والجميل. والمركز الرابع كتارة، ولكن أسماء جديدة تنضم إلى دائرة النداء والإذاعة. يصل شعار الأنيق يقدم لنا أزمة في هذا المسار، وأيضا شعار الجريان يصل بتحدياته المميزة والجميلة مع انطلاق التفسير. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يصل في هذا الانطلاق الرائع والمميز والجميل. يا سلام، علي الخذيري أيضا يتابع ويراقب تفسير في هذا المسار المميز. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. من بدل طموح انتقلت إلى الصدارة، ولكن أزمة من ميمنة الميدان. بدأنا بالإقلاع المبكر، بدأنا بالتنافس المثير. الله يا سلام، 6 بكار في موقع واحد في هذا الانطلاق المميز والجميل. تابع التحركات
المميز، بوابة الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو اللي ما بعده كيلو، إلا سويك اللاند كروزر بكب. الله يا كتارة، كتارة انتقلت إلى الصدارة، إلى المركز الأول. حزام بن محسن بن عبد الله آل نديله المري من يقدم لنا كتارة، بينما طموح مع المركز الثاني في هذا المسار المميز والجميل. عبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري، وأيضا غانم بن منصور من يقدم لنا الغزيل في هذا المسار. ميمنة الميدان دلما حمد بن محمد بن سالم الوهيبي، والمركز الخامس شعار الجريان مع انطلاق التفسير. لكن البداية والصدارة، الله يا كتارة، كتارة طموح دلما الغزيل، الله الله الله. لكن كتارة مع البداية، كتارة مع المركز الأول بأدائها المميز والجميل. يا سلام، هنا من يتابع كتارة حزام بن محسن بن عبد الله آل نديله المري. لكن طموح تحرك الطموح، طموح وكتارة. لكن طموح الأمتار المجنونة، الأمتار الأخيرة، السيارة اللاند كلوزر. طموح كتارة، الله يا سلام. كتارة بننديله المنخس، الأمتار المجنونة، الأمتار الأخيرة. تابع هذا الأداء، ولكن طموح سلام على هذا الأداء المميز. ومشكور يا ناصر بن هدوب العمري على هذا الأداء المميز والجميل. والتهاني إلى أبو سعود عبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت أيضا مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام المركز الثاني مشاهدينا الكرام وصلت كتارة الحزام بن محسن بن عبد الله النديل المري. والمركز الثالث كان الوصول والتقدم من دلما حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. المركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الكرام والقدوم من تفسير خليفه بن حمد بن خليفه العطيه. المركز الخامس وصلت الغزيل عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا طموح من اختطفت ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس 12 دقيقة 49 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى مالك طموح عبد العزيز بن كردي بن طالب آل منخس المري. ابو سعود من قدم لنا طموح، وايضا تهاني الى ناصر بن هدوب العمري من قاد لنا طموح الى بر الامان والسياره. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار المميز. بينما المركز الثاني وصلت كتارة وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 49 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس الى حزام بن محسن بن عبد الله النديله المري. بينما المركز الثالث تابعنا دلما وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 51 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس الى حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. هكذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس الى جميع الفائزين. التواصل مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة من هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة ضمن مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. ينطلق مشاهدينا الأعزاء شوطنا الرابع عشر، شوط مخصص للحيل من مسافة 8 كيلومترات. وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيكاب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع المقدمة ومقدمة هذا الشوط مشاهدينا الأعزاء في هذا الاندفاع المميز مع الذهبية أو الذهيبة لمنصور بن غالب بن منصور آل سيف الخيارين. يتواجد مع الذهيبة على أول المراكز. بينما المركز الثاني بورزمان حمد بن محمد بن سالم الوهيبي يتواجد مع ثاني المراكز. بينما المركز الثالث الدوحة خليفة بن علي بن حمد العطية يحتل المركز الثالث. بينما المركز الرابع نجد في هذه اللحظات سلهودة لعلي بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري يتواجد مع سلهودة في المركز الرابع. وخامسا نتابع القادمة والمنطلقة مهابة راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يحتل المركز الخامس من خلال تقدم مهابة على خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، ونذهب مباشرة إلى صدارة هذا الشوط. نتابع شعار صايد الرموز يتقدم مع الذهيبة محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين يتواجد على مقدمة هذا الشوط من خلال اندفاع الذهيبة على أول المراكز. بينما المركز الثاني نتابع شعار خليفة بن علي بن حمد العطية بتواجد الدوحة
المنطلقة في مشاهدينا الأعزاء في ثاني المراكز وثالث التحديات. نجد هذه الأسماء المميزة والشعارات المنطلقة. هنا برزمان لحمد بن محمد بن سالم الوهيبي ممثل السلطنة الدائم، يتواجد وينطلق في هذا الشوط من خلال انطلاقة برزمان على ثالث المراكز. ورابع التحديات سلهودة علي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري مع المركز الرابع. وخامسا نختم النداء من خلال انطلاقة وتواجد القادمة زاخر مقبل بن عايض بن محبوب المسيفري القرشي، ضيف عزيز قادم من المملكة العربية السعودية، مشارك في هذا الشوط من خلال تقدم زاخر في خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى المذاعة في هذا الشوط. ونعود مباشرة لنتابع الأمور اللي تغيرت من قبل الدوحة. الدوحة خطفت المركز الأول على حساب الذهيبة لهنا الدوحة خليفة بن علي بن حمد العطية على أول المراكز، والذهيبة تتراجع مشاهدين الأعزاء في ثاني المراكز لمحمد بن غالب بن منصور آل سيف الخيارين. بينما المركز الثالث نجد الانطلاق من قبل برزمان حمد بن محمد بن سالم الوهيبي يحتل المركز الثالث. ورابع المراكز ورابع التحديات هذه سلهودة علي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري. بينما المركز الخامس زاخر مقبل بن عايض بن محبوب القرشي القادم مع خامس المراكز. مقدم لنا زاخر في خامس التحديات. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للأسماء الخمسة الأولى. وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز عند خط النهاية. نتابع هذه الأسماء والمنافسات المميزة على أرضية ميدان الشحانية ضمن المهرجان الختامي السنوي على شرف سيف أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. نعود والعود أحمد إلى الصدارة إلى الذهيبة مقدمة الانطلاق الأول، مقدم العرض المميز في شعار صايد الرموز محمد بن غانم بن منصور الخيارين يتواجد على البداية والمقدمة مع الذهيبة. بينما المركز الثاني بجانب الذهيبة بمعيتها مشاهدي الأعزاء الدوحة خليفة بن علي بن حمد العطية مع ثاني المراكز. بينما المركز الثالث نجد الانطلاق مع برزمان حمد بن محمد بن سالم الوهيبي يحتل المركز الثالث. ورابع التحديات القادمة أحلى سلهودة تصل في هذه اللحظات لعلي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري مع سلهودة في رابع المراكز. بينما المركز الخامس زاخر مقبل بن عايض بن محبوب القرشي. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى طيلة مسافة 8 كيلومترات. الرحلة الطويلة والمراد بها بحث عن ناموس مميز وتسجيل نقطة غالية في ميدان التحدي ميدان الشحانية ضمن مهرجان أمير البلاد المفدى. نتابع المنافسة ونعود إلى المركز الأول. نتابع الصدارة مشاهدين الأعزاء من قبل الدوحة خليفة بن علي بن حمد العطية صاحب أيضا نقطة في هذا الصباح ويبحث عن النقطة الثانية من خلال اندفاعة الدوحة على البداية. بينما المركز الثاني نتابع مشاهدينا الكرام. نعود إلى المركز الأول. يا سلام
يا سلام الأمور والسيطرة مشاهدي الأعزاء مع الدوحة. خليفة بن علي بن حمد العطية يتواجد في المركز الأول، بينما المركز الثاني ذهيبة. هذه الذهيبة بشعار صيد الرموز. محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين يتقدم مع ثاني المراكز، وثالثا برزمان حمد بن محمد بن سالم الوهيبي القادم في ثالث المراكز. بينما المركز الرابع تتقدم فيه مشاهدي الأعزاء سلهودة علي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري مع المركز الرابع. وخامس المراكز رسايل لحمد بن محمد بن مبارك بن صالح الخليفي مع خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى، للمراكز المتقدمة المذاعة في هذا الشوط. نعود مباشرة يا من يتابع قناة الريان الفضائية، نعود ونتابع الأمور مع الدوحة لا زالت متربعة على عرش المقدمة، تنطلق في صدارة الشوط لخليفة بن علي بن حمد العطية على البداية. هذه الدوحة مشاهدي الأعزاء بدأت تنطلق أيضا تتقدم في هذه اللحظات. من الجانب الآخر وصلت الذهيبة بشعار صيد الرموز. محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخياري مع ثاني المراكز غير مباشرة وخطف المركز الأول، انتقل نقلة ممتازة إلى أول المراكز. ولكن برزمان القادمة مشاهدينا الأعزاء في المركز الثالث للسيد حمد بن محمد بن سالم الوهيبي، يتقدم في هذه اللحظات مع ثلاث المراكز. والمركز الرابع نتابع الوصول في هذه اللحظات من قبل سلهودة. هذه سلهودة بدأت تنطلق مشاهدي الأعزاء في رابع المراكز للسيد علي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري، وشعار المسند مع الحرة أحمد بن عبد الله بن أحمد المسند يتواجد مع الحرة في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء. ونعود إلى البداية، نعود إلى الصدارة، إلى شعار صيد الرموز، شعار إعلان وشعار أسماء قوية سطرت أحرف من ذهب في هذا العالم الساحر. يتقدم مع الذهيبة محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين على البداية مع الذهيبة. هذه الذهيبة مشاهدينا الأعزاء ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء المميز، كيلو ونصف الكيلو. يا هنا أيضا نتابع القادم الدوحة خليفة بن علي بن حمد العطية، وثالثا برزمان حمد بن محمد بن سالم الوهيبي يتقدم في المركز الثالث. المركز الرابع وصلت الحرة أحمد بن عبد الله بن أحمد المسند القادم مع الحرة في رابع المراكز. المركز الخامس سلهودة العلي بن عبد الله بن راشد بن فهيدان المري. ولكن نعود إلى البداية. هذه مشاهدينا الأعزاء الذهيبة تريد أن تذهب بناموس هذا الشوط إلى عزبة صيد الرموز. غانم بن منصور بن سيف الخيارين، شعار محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين يتواجد على البداية مع الكيلو المتر الأخير. الله يا الذهيبة على هذا الأداء، على هذا العرض المميز. انطلقت الذهيبة إلى نحو الناموس وإلى نحو السيارة. انطلقت الذهيبة انطلاقة أخيرة بدون أي أوامر ولا تعليمات. هذه الذهيبة مشاهدينا الأعزاء انطلقت إلى الفوز، إلى الناموس مع الحزام الأخضر. الله يا غانم بن منصور آل سيف الخيارين، محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين يتواجد مع الذهيبة على البداية. انطلقت الذهيبة، بدأت الأوامر، بدأت التعليمات على ظهر الذهيبة. ولكن برزمان مشاهدينا الأعزاء نتابع برزمان حمد بن محمد بن سالم الوهيبي المنطلق في ثاني المراكز. ولكن خلاص الذهيبة غادرت بالناموس، غادرت إلى الفوز، غادرت إلى أيضا ناموس هذا الشوط المميز. تويوتا لاند كلوزر بيكاب مع الذهيبة في هذا المهرجان الغالي، في هذا المهرجان الكبير. سلام يا صايد الرموز، سلام يا صايد الرموز مع الذهيبة. تهانينا والناموس محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين على فوز الذهيبة بالمركز الأول وانتزاع ناموس هذا الشوط. تهانينا وسجلها حافل بالإنجازات. سلام يا الخيارين، سلام على هذا الأداء المميز مع الذهيبة. تهانينا والف مبروك لمحمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الثاني بريسة
لعبد المحسن بن محمد بن حساب بن ديله المري. المركز الثالث برزمان حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. ورابعا جاءت فيه رسائل لحمد بن محمد بن مبارك بن صالح الخليفي. خامس المراكز وصلت فيها الحرة لأحمد بن عبد الله بن أحمد المسند. إذا مشاهدينا الأعزاء تهانينا وناموس مرة أخرى لمالك الذهيبة محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين. وهذه الذهيبة تكرر الإنجاز تلا الإنجاز، رصيدها حافل بالإنجازات الكبيرة في ميدان التحدي. 12 دقيقة 49 ثانية و3 أجزاء من الثانية هو توقيت الذهيبة. تهانينا وناموس لمالكها محمد بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الثاني جاءت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل لحظات ونتابع المركز الثاني. وصلت فيه الفريسة لعبد المحسن بن محمد بن حساب بن ديله المري 12 دقيقة 56 ثانية و9 أجزاء من الثانية. بينما المركز الثالث حلت فيه مشاهدينا الأعزاء برزمان حمد بن محمد بن سالم الوهيبي 12 دقيقة و59 ثانية وجزء واحد من الثاني. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح. وسن الحيل والزمول وشعارات ابناء القبائل. وعلى بركه الله ينطلق الشوط الخامس عشر الخاص للحيل من مسافه 8 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه والباحثه عن الناموس. نسير مع البدايه واول الاسماء واول الشعارات. نبدا مع البدايه الحذرة على أول الأسماء وأول الشعارات. ترحيب بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري يقدم لنا الحذرة على أول المراكز وأول الشعارات. ثاني الأسماء العنود حمد بن مبارك بن ناصر آل شايق الشهواني مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز تتقدم شعار أبو دواس ينطلق مع ثالث المراكز. ثالث المراكز شعار أبو دواس على ما يبدو لي هنا مع ثالث المراكز. سوف تأتينا معلوماتها بعد قليل. رابع المراكز وصلت هنا المنطلقة على رابع الأسماء الهدة حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصلت القادمة منصورة مع خامس الأسماء حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يتقدم مع منصورة على خامس الشعارات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الاعزاء للخمس المراكز المتقدمه والمندفعه. ونعود مع اول المراكز واول الاسماء. هناك العنود على البدايه وعلى المقدمه او الحذره على اول المراكز بشعار ترحيب بن حمد بن ترحيب بن نايف الهاجري يقدم لنا الحذره على اول المراكز. شعار بن نايفه يتقدم مع الحذره. ثاني الاسماء من الجانب الاخر العنود حمد بن مبارك بن ناصر الشايق الشهواني مع ثاني الاسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز الهدة حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري ينطلق مع ثالث المراكز. رابع المراكز
ورابع الشعارات شعار بودواس ينطلق مع رابع الأسماء ورابع الشعارات. خامس الأسماء وصلت الظبية راشد بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري مع خامس المراكز يقدم لنا الظبية. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة، ولكن لنا عودة مع اللي غيرت وانطلقت غيرت العنود. حمد بن مبارك بن ناصر الشايق الشهواني يغير وينطلق إلى أول المراكز وأول التحديات. ثانيا الهدة حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري يقدم لنا الهدة مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز شعار بن نايفة مع ثالث المراكز مع الحذرة تراحيب بن حمد وتراحيب بن نايفة الهاجري. ورابع المراكز شعار بن حباب يتقدم مع الظبية راشد بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري. وخامس المراكز مذخورة على خامس المراكز محمد بن حسين بن مانع بودواس العجمي مع خامس المراكز يتقدم مع مذخورة وينطلق. وهنا أبناء الكويت يتقدمون مع مذخورة على خامس الأسماء وخامس الشعارات. هكذا هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ولكن البداية وأول الأسماء بن شايق على البداية على المقدمة يقدم لنا العنود حمد بن مبارك بن ناصر آل شايق الشهواني مع أول المراكز وعلى رأس حربة هذا الشوط. ثانيا الهدة تنطلق بشعار حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري يقدم لنا الهدة مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز شعار بن نايفة يتقدم مع الحذرة تراحيب بن حمد وتراحيب بن نايفة الهاجري مع الحذرة على ثالث الأسماء. رابعا شعار بن حباب يتقدم مع الظبية راشد بن ناصر بن محمد الحباب. وخامس المراكز مذخورة على خامس الأسماء محمد بن حسين بن مانع بودواس العجمي مع خامس المراكز وخامس التحديات. أرى هناك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة، أراها هناك منطلقة خلف دائرة النداء والإذاعة، ولكن لنا عودة مع أول المراكز. هناك أول الأسماء تنطلق العنود حمد بن مبارك بن ناصر الشايق الشهواني ينطلق مع البداية وعلى رأس حربة هذا الشوط يبحث عن الفوز وعن الانتصار في هذا المهرجان القالي مهرجان أمير البلاد المفدى. الله يا العنود حمد بن مبارك بن ناصر آل شايق الشهواني على رأس حربة هذا الشوط وعلى هذا الانطلاق المميز وعلى هذا المركز المرموق المستهدف من بقية المشاركين. ثاني الأسماء الهدة تنطلق بشعار حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري منتصف المسافة 4 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 4 كيلومترات أخيرة وخطيرة. وهنا العنود حمد بن مبارك بن ناصر آل شايق الشهواني يقدم العنود. ثاني الأسماء الهدة بشعار حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري مع ثاني المراكز. ثالث الأسماء الحذرة مع ثالث الأسماء شعار بن نايفة تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري. ورابع المراكز شعار بن حباب يتقدم مع الظبية راشد بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري مع رابع المراكز. خامس الأسماء وخامس الشعارات وصلت خامس الأسماء مذخورة تنطلق بشعار محمد بن حسين بن مانع بودواس العجمي. لا جديد على الخمس المراكز المتقدمة مشاهدينا متابعينا الأعزاء. وهناك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة قادمة من الصفوف الخلفية. هنا بدأت بالتدخل وتندفع إلى دائرة النداء والإذاعة ونترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. ولكن
ولكن بدأنا بالمنعطف ما قبل الأخير، والبداية مع بن شايق يقدم لنا العنود. حمد بن مبارك بن ناصر آل شايق الشهواني مع أول الأسماء من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. ركز يا بن شايق، التركيز مطلوب. أرى الأسماء والشعارات، أرى الهدة قادمة. أول المحاربات الهدة حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري يقدم الهدة على ثاني المراكز. ثالث المراكز الحذرة تنطلق بشعار تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري مع ثالث الأسماء شعار بن حباب. بدأ يتدخل من الجانب الآخر مع الظبية بدأت تغير من مركز إلى مركز بشعار راشد بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري. غيرت إلى ثالث الأسماء وأيضا إلى ثاني الأسماء. الظبية عينها على المقدمة، بن حباب يتابع لنا الظبية. راشد بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري. ثالثا تنطلق الهدة بشعار حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري. ورابع المراكز الحذرة تنطلق بشعار بن نايفة تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري مع رابع المراكز. خامس الأسماء الاسم القادم والاسم المنطلق والشعار المتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة هنا القادمة والمنطلقة على خامس المراكز. بحور على خامس الأسماء وأول نداء وأول إذاعة لبحور بشعار حمد بن صالح بن هزاع العذبة على خامس المراكز. وشعار المسند بدأ يتدخل مع أشاوس بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد. المسند يقدم لنا أشاوس مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. ولكن البداية لائحة 2 كيلومترات مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. سن الحيل والزمول. الله يا البداية بن حباب مع الظبية. راشد بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري يقدم لنا الظبية على أول الأسماء. ثانيا المنطلقة العنود حمد بن مبارك بن ناصر آل شايق الشهواني. وثالث المراكز الهدة تنطلق بشعار حمد بن راشد بن سالم المري يقدم لنا الهدة على ثالث الأسماء. المثلث الذهبي ما بين الظبية والحذرة وأيضا العنود. الله يا هذه الأسماء والشعارات. أشاوس على رابع المراكز بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد. المسند يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وخامس التحديات. بحور تنطلق بحور بشعار حمد بن صالح بن هزاع العذبة المري يتدخل مع خامس المراكز وخامس التحديات. ولكن البداية والمقدمة الله يا البداية غيرت العنود وعادت إلى المقدمة بشعار حمد بن مبارك بن ناصر آل شايق الشهواني. عاد إلى المقدمة وإلى رأس حربة هذا الشوط. ولكن الهدة حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري. الله يا أجواء الكيلو متر الأخير، الكيلو الخطير. العنود على البداية حمد بن مبارك بن ناصر الشهواني مع الانطلاق الأول مع العنود. الهدة بشعر حمد بن راشد بن سالم بن محمد المري. وثالث المراكز ثالث الشعارات الظبية راشد بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري. أشاوس على رابع المراكز ناصر بن عبد الله بن أحمد. المسند بدأ بالتدخل والانضمام إلى المثلث الذهبي مع أشاوس. ولكن الحزام الأخضر الله يا الظبية راشد بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري يقدم الظبية. ثانيا العنود حمد بن مبارك بن ناصر الشهواني. أشاوس قادمة بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد. المسند على ثالث المراكز. ولكن بن حباب مع الظبية. وثانيا العنود بن شايق والمسند مع أشاوس. اللحظات الأخيرة البداية بن حباب أشاوس
أشاوس العنود المسند بن حباب بن شايق، ولكن المسند مع أشاوس مع الفوز والانتصار. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على فوز أشاوس. سلام المسند، سلام، تهانينا والناموس ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ثاني المراكز العنود بشعار حمد المبارك بن ناصر الشهواني، وثالث المراكز الضبية بشعار راشد بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري، ورابع المراكز بحور بشعار حمد بن صالح بن هزاع العذبة المري، وخامس المراكز مرموقة بشعار عبد الله بن سعيد بن الأسود هنا مع خامس المراكز. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. تهانين والناموس لمالك أشاوس ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. التوقيت الزمن ولحظة وصول أشاوس إلى خط النهاية 13 دقيقة، الثانية 1:08 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ثانية ناتت العنود، التوقيت الزمني 13 دقيقة، ثانيتين 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن مبارك بن ناصر الشايق الشهواني. وثالث المراكز بن حباب مع الضبية 13 دقيقة 3 ثواني 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس الراشد بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل، نحييكم من جديد في انطلاقة أشواط أخرى من أشواط هذا الصباح بتحديات أشواط السودانيات. ما شاء الله انطلق على بركة الله وتوفيقه هذا الشوط الرئيسي الأول، مسافتنا 8 كيلومترات، أشواط خاصة بالهجن السودانية. لنتابع مع حضراتكم منافسات جديدة في تحديات هذا المهرجان، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن، شوط رئيسي ينطلق برحلة 8 كيلومترات. وضعت تويوتا لاند كروزر بيك اب جائزة لصاحب المركز الأول. نتمنى التوفيق لكافة الأسماء والشعارات المندفعة في هذا الشوط. نبدأ مباشرة مع المقدمة والصدارة، لنتابع البداية ومركز الصدارة ماذا يحمل لنا من منافسات أولى على مدى 8 كيلومترات في هذه اللقطات الجميلة وفي هذه الاندفاع المميزة. مع المركز الأول لمحة في هذه اللحظة متقدمة في مقدمة الشوط لسلمان بن محسن بن عبد الهادي بن انديله، من يقدم لمحة في مقدمة الشوط، أول الأسماء المتقدمة. بينما على المركز الثاني أتابع الانطلاق والتحدي الجميل من علاب اللي في المركز الثاني لسعيد بن فرج بن حمد المنصوري، من ينطلق على مستوى المركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصلت شقرة في هذه اللحظة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، من يقدم لنا شقرة على مستوى المركز الثالث. النقلة مباشرة إلى رابع المراكز، وفي المركز الرابع وصلت في هذه اللحظة سيوف على المركز الرابع لفران بن عتيق بن محمد البريد المري، من يقدم لنا سيوف على مستوى المركز الرابع. ناخذ اللي في المركز الخامس واللي بدأت تتدخل في هذه اللحظات، تتابع وصول من ظن في هذه اللحظة، خذت المركز الخامس
لسعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي من يتقدم على مستوى المركز الخامس في مسار وتحديات هذا الشوط. هذه النتيجة مع الخمس المراكز المتقدمة، هذه نتيجتنا للخمس المراكز المتصدرة في هذا الشوط. لكن خلف مشاهدينا الأعزاء هناك شعارات وهناك اسماء نتابعها لم يحن دخولها إلى عالم الإذاعة من خلال الكادر السفلي، نتابعها في هذه اللقطة الجميلة. إذا مشاهدينا الأعزاء نتابع هذه الانطلاقة وهذا الشوط الرئيسي مع الهجن السوداني. 8 كيلومتر هي المسافة إلى خط النهاية، بينما الجائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب حاضرة لصاحب المركز الأول. وهذه الاندفاع تحمل لنا منافسات وتحديات مميزة مع الهجن السوداني. نعود إلى مقدمة الشوط، نعود إلى الصدارة، إلى المركز الأول. لمحة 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 في مقدمة الشوط، لمحة في الصدارة وفي الانطلاق الأول لسلمان بن محسن بن عبد الهادي بن الديل. يلا يلا يا راعي لمحة هنا من يقدمها في هذا الصباح وفي هذا المسار الجميل والرائع والمميز. علابة على المركز الثاني بشعار سعيد بن فرج بن حمد المنصوري منطلق بالمركز الثاني. نقلتنا إلى ثالث المراكز لنتابع الوصول مشاهدينا الأعزاء على مستوى المركز الثالث. وفي ثالث المراكز شوف الثنتين اللي فردا في مقدمة الشوط انفرادة جميلة، بينما في المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات ظن في هذه اللحظة بدأت تتقدم بشعار سعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي من يقدم لنا ظن في المركز الثالث. وفي رابع المراكز المركز الرابع سيوف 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 في المركز الرابع تحمل شعار فاران بن عتيق بن محمد آل بريد المري. وفي المركز الخامس وصلت في هذه اللحظات جولة مع بن جرحب، وصلت في هذه اللحظة خذت المركز الخامس علي بن محمد بن صالح بن جرحب من يقدم لنا تحدياته مع جولة، من يقدم لنا اندفاعاته مع جولة على المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز في ثاني ندى، لكن أتابع الشعارات قادمة، أتابع الشعارات واصلة. شوف هذه اللقطة الجميلة مع الكادر السفلي لنتابع من خلالها الأسماء المتأخرة في هذا الشوط، الأسماء التي لا زالت هنا تراقب الموقف وراكدة هناك خلف دائرة الندى مع الخمس المراكز. يا سلام على مسار 8 كيلومترات، 4 كيلومتر خلصنا منها، 4 كيلومتر باقية نتابع من خلالها جديد المنافسة والتحدي إلى خط النهاية في هذا المسار الصباح الجميل مع تحديات هذا المهرجان في انطلاقة الهجر السودانية. ثنائية على خط البداية، ولكن التقدم مع لمحة حتى اللحظات في المركز الأول والصدارة. لمحة في مقدمة الشوط سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن الديل يقدم لنا لمحة في مقدمة الشوط، يقدم لنا لمحة في مقدمة المسار. شوفوا تابع لمحة وبقية الأسماء القادمة في هذا القدوم المميز مع هذه اللقطة الجميلة. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام على هذه المساحة الجميلة. هنا ميدان الشحانية، ميدان التحدي لسباقات الهجر العربية الأصيلة في صورة جميلة مميزة من قناة الريان بإبداع المخرجين المتابعين. يا سلام يا لمحة في مقدمة الشوط، لكن علابة بدأت مضايقاتها في هذه اللحظات بشعار سعيد بن فرج بن حمد المنصوري. يلا يا علابة على المركز الثاني في ثالث المراكز. يتابع التقدم من جولة يا بن جرحب، شعار المبتكر نعم علي بن محمد بن صالح بن محمد بن جرحب، ولكن ينخطف في هذه اللحظة الصمود. أول إذاعة للصمود مباشرة تغير من المركز الرابع إلى ثالث المراكز في هذه اللحظة. فهد بن أحمد بن محمد الخاطر وصل في هذه اللحظات مع الصمود اللي خذت المركز الثالث. وفي رابع المراكز هناك جولة علي بن محمد بن صالح بن محمد الجرحب. وفي المركز الخامس خامس المراكز سيوف لفاران
بن عتيق بن محمد آل بريد المري من يقدم لنا سيوف على المركز الخامس. هذه النتيجة مع الخمس المراكز، هذه نتيجتنا مع الخمس المراكز في هذا الشوط الرئيسي للهجن السودانيات. هذه الاندفاع التي تحمل لنا تحديات ومسار هذا الشوط نتابعها من خلال هذا الانطلاق الجميل. نتابع التغيير اللي طرى وجرى على مقدمة الشوط، نتابع اللي بدلت في الصدارة. علابة في مقدمة الشوط لسعيد بن فرج بن حمد المنصوري من يقدم لنا تحدياته مع البداية، من يقدم لنا هذا الاسم في مقدمة الشوط. بينما في المركز الثاني من تراجعت لمحة على المركز الثاني بشعار سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن نديله. يا سلام يا سلام على الاداء الجميل. المركز الثالث يتابع هناك التحدي من جوله اللي في المركز الثالث شعار المبتكر مع جوله علي بن محمد بن صالح بن محمد الجرحب. وفي المركز الرابع أتابع التحركات أيضا من سيوف لفران بن عتيق بن محمد آل بريد، لكن اسم جديد بدأ ينضم، اسم جديد وصل في هذه اللحظات. وصلت نسيم، يا نسيم الصباح يا نسيم لعبد الله بن صباح بن سيف آل ماجد النعيمي قادم مع النسيم، قادم مع النسيم في هذه اللحظات. تغير من مركز الآخر. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، الأسماء والشعارات بدأت في الاندفاع، بدأ الجميع في الاقتراب مشاهدينا الكرام في هذه اللحظة. لكن علابة في مقدمة الشوط في هذا الشكل الجميل وفي هذا الأداء المتميز. في مقدمة التحدي الأول سعيد بن فرج بن حمد المنصوري من يقدم لنا علابة في مقدمة الشوط. بينما النسيم وصلت نسيم في هذه اللحظات بدأت تتقدم على المركز الثاني. تعود ملكيتها مشاهدينا الاعزاء لعبد الله بن صباح بن سيف الماجد النعيمي من يقدم لنا نسيم في هذه اللحظات. وفي المركز الثالث شعار المبتكر يتقدم مع جوله علي بن محمد بن صالح بن محمد الجرحب. وفي المركز الرابع وصل بشريده، وصلكم بشريده بدا يتقدم مع سمرقند في هذه اللحظات. صالح بن حمد بن صالح بشريده وصل على المركز الرابع. وشعار العطية يتقدم في هذه اللحظات مع شقرة يا العطية. يا سلام يا سلام يا سلام. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية وغيرها من الشعارات قادم. وصلت رعبوبة، ديروا بالكم الرعبوبة خطيرة لسعارة الشيخ عبد الله بن علي بن أحمد الثاني مع عبد الهادي بن حمد بن هليل. وصلت في هذه اللحظات أجواء الكيلومتر الأخير، النداء الأخير في هذه اللحظات مع بوابة الكيلومتر المثير. يا علابة في مقدمة الشوط في الانطلاق الأول في تحديات البداية. سعيد بن فرج بن حمد المنصوري من يقدم لنا علابة في خط البداية. المركز الثاني بدأ المبتكر يتحرك هناك مع جوله علي بن محمد بن صالح بن محمد الجرحب، لكن وصلت رعبوبة خطيرة رعبوبة لسعادة الشيخ عبد الله بن علي بن أحمد الثاني عبد الهادي بن حمد بن هليل. لكن شقرة العطية وصلت في هذه اللحظات عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية على المركز الرابع. وفي المركز الخامس نسيم. لكن البداية علابة في مقدمة الشوط، عقبة كبيرة تقف أمام المشاركين. هذه علابة مشاهدينا الاعزاء انطلقت بالمركز الاول. قلت ان الشكل جميل والاداء اجمل. علابه في مقدمه الشوط، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الاندفاع المميز في مقدمه الشوط مع هذا الاندفاع الكبير. سعيد بن فرج بن حمد بن محمد المنصوري. سلام علابه مع الناموس مع السياره مع الانتصار. اللحظات الاخيره، اللحظات المثيره، تبارك الرحمن على هذا الاداء الكبير. هذه علابه خطفت ناموس الشوط، خطفت الاضواء. تهانينا هي العقبه الكبيره والعلامه الفارقه. تهانينا والناموس لسعيد بن فرج بن حمد المنصوري على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. المركز الثاني من وصلت مشاهدينا الاعزاء، وصل شعار بن قريع بتحديات العنود محمد بن بخيت بن حمد بن قريع فاجأتنا في الامتار الاخيره. المركز الثالث من وصلت رعبوبة لسعادة الشيخ عبد الله بن علي بن أحمد الثاني مع عبد الهادي بن حمد بن هليل. ورابع المراكز الوصول كان من شقرة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الخامس
المركز الخامس وصل شعار المبتكر مع جوله علي بن محمد بن صالح بن محمد الجرحب. لحظة الإعادة من مخرجين المتابعين المتميزين. يا سلام، وصول تحديات علابة في 12 دقيقة 51 ثانية، جزء واحد من الثانية هي صاحبة الشوط الرئيسي. تهانينا والناموس لسعيد بن فرج بن حمد المنصوري على فوز علابة بالمركز الأول وخطفت السيارة في هذا الشوط الرئيسي. تهانينا له والناموس. المركز الثاني وصل شعار بن قريع، فاجأنا في الأمتار النهائية والذهبية. وصلت العنود في فترة زمنية مقدارها 12 دقيقة 54 ثانية بدون أجزاء من الثواني. تهانينا والناموس لمحمد بن مخيت بن حمد بن قريع المري. المركز الثالث وصلت رعبوبة، توقيت رعبوبة هو 12 دقيقة 54 ثانية بدون أجزاء من الثواني. نهني سعادة الشيخ عبد الله بن علي بن أحمد الثاني، والتهنئة موصولة لعبد الهادي بن حمد بن هليل الغفراني. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، ينطلق شوطنا الثاني المخصص للهجن السودانيات. مشاهدينا الكرام، ينطلق هذا الشوط وشوط مخصص للقعدان. نسير مع هذه الأسماء الكبيرة والشعارات المميزة، وهو ختام هذه الأشواط الصباحية المميزة. نسير مباشرة مع هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة المنطلقة بين حنايا هذا الميدان. نذكر بجائزة هذا الشوط عبارة عن تويوتا لاند كلوزر بكب رصدت للفايز بالمركز الأول. نسير مباشرة مع الصدارة مع المركز الأول وأول الأسماء الحاضرة والمنطلقة في هذا الانطلاق المميز. بحري من ياتي مع المركز الأول، حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بحري مع المركز الأول، بينما المركز الثاني وتابع المركز الثاني من يتقدم مشاهدينا الكرام المركز الثاني. يصل شعار البطين مقدما لنا تحديات المميزة والجميلة مع بطرس. نعم، يصل هنا علي بن محمد بن حمد البطين المري يقدم لنا شعاره المميز مع ثاني التحديات. المركز الثالث وتابع الوصول مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل من اللي يصل مع المركز الثالث في هذا الانطلاق المميز. مسير لصالح بن حمد بن صالح المصلط العتيبي. هكذا مشاهدينا الكرام المركز الرابع وتابع المركز الرابع وتابع التقدم والوصول مشاهدينا الكرام من قبل ايضا الزم من ياتي مع المركز الرابع في هذا المسار. عبد الله بن حمد بن علي بن محمد الشراب من يصل مقدما لنا شعاره، بينما المركز الخامس وتابع الوصول من نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الغفراني المري من يصل ايضا مقدما لنا شعاره المميز مع المركز الخامس شعار بن عبده. نعم، هكذا هي الاسماء الاولى مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل للخمسه الاسماء الاولى المتقدمه في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن نعود مع البدايه، نعود مع بحري مع المركز الاول، بحري مع الصداره بشعار حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطيه من يقدم لنا بحري مع المركز الاول، بينما المركز الثاني وتابع بطرس مع ثاني التحديات علي بن محمد بن حمد البطين المري من يتقدم ايضا شعار البطين يقدم لنا احد الاسماء المميزه في هذا المسار الرائع والجميل، بينما وتابع القدوم من مسير صالح بن محمد بن صالح المصلط العتيبي من يصل ايضا في هذا المسار المميز والجميل. المركز الرابع شعار بن عبده يقدم لنا نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي بن عبده الغفراني المري، بينما المركز الخامس وتابع الوصول ايضا والتقدم في هذا المسار من قبل عز علي بن عبد الهادي بن حمد الغفراني المري ايضا في هذا الانطلاق المميز والجميل، بينما تابع ايضا مشاهدينا الكرام الدخول من قبل الزم عبد الله بن حمد بن علي بن محمد الشراب المري. هكذا هي الاسماء الاولى المتقدمه، ولكن اسماء وشعارات مميزه حاضره في هذا الشوط. يا سلام، شوف اللي تدخل في هذا الانطلاق المميز. يصل النادر ومرحبا بالنادر ومرحبا بشعاره. النادر ايضا بانجازاته يحضر في هذا الشوط، منطلق ايضا في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام،
يا النادر مشاهدينا متابعينا الكرام يتقدم هنا بشعاره وبجماهيره الغفيرة المتابعة للنادر في هذا الانطلاق المميز. هكذا مشاهدينا الكرام نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك أيضا مع بحري مع المركز الأول بشعار العطية، حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بحري مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني مسير صالح بن محمد بن صالح المصلة العتيبي. بينما أتابع من تسلل النادر مشاهدينا الكرام ووصل إلى المركز الثاني في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام يا النادر، محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج المري، يا سلام، يصل بتحديات المميزة والجميلة والرائعة. المركز الثالث شعار البطين من يقدم لنا بطرس علي بن محمد بن حمد البطين المري. والمركز الرابع قدوم ووصول في هذا المسار من قبل مسير صالح بن محمد بن صالح العتيبي. والمركز الخامس يتقدم هنا أيضا شعار بن عبده يقدم لنا تحديات المميزة مع نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الغفراني المري في هذا الانطلاق. ولكن يصل شعار المبتكر أيضا يقدم لنا أحد الأسماء المميزة متعب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري. يصل المبتكر أيضا هنا مقدم لنا أيضا شعاره المميز ويقدم لنا متعب في هذا الانطلاق الرائع والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن نعود مع البداية، نعود مع بحري حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم لنا بحري مع انتصاف المسافة. قضينا 4 كيلومتر ويتبقى لنا 4 كيلومتر سوف يكون فيها التنافس على شدة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن بحري لا يزال هو سيد الموقف في هذا الانطلاق المميز والرائع والجميل. حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية المركز الثاني النادر. يتقدم النادر يشكل الضغط على بحري هنا في هذا المسار المميز والجميل. محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج. والمركز الثالث بطرس بشعار علي بن محمد بن حمد البطين المري. والمركز الرابع يصل شعار بن عبده يقدم لنا نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الغفراني المري. والمركز الخامس شعار المبتكر يتقدم في هذا المسار يقدم لنا أيضا متعب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري في هذا الانطلاق المميز والجميل. يا سلام على هذه الأسماء المميزة والشعارات الرائعة الحاضرة في هذا الانطلاق الرائع والجميل مع شوط الختام شوط القعدان السودانيات. يا سلام، تابع هذا الأداء المميز والجميل وهذه الجماهير أيضا الغفيرة المتابعة أيضا في هذا الانطلاق المميز والجميل، المتابعة لهذه الأسماء والمتابعة لهذه الشعارات الرائعة والحاضرة في هذا الانطلاق المميز والجميل. الصدارة نعود إلى المركز الأول، بحري مع الصدارة بشعار العطية. من يقدم لنا بحري في هذا الانطلاق المميز والجميل؟ حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية. من يقدم لنا بحري مع المركز الأول؟ المركز الثاني النادر بإنجازاته، النادر بتحدياته المميزة أيضا حاضر مع المركز الثاني، وهو اسم خطير في هذا الشوط، اسم يحسب له ألف حساب في هذا المسار المميز والجميل. محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج. بينما المركز الثالث أتابع بطرس مع المركز الثالث حمد علي بن محمد بن حمد البطين المري. من يتابع أيضا شعاره المميز مع المركز الثالث. المركز الرابع يتقدم هنا أيضا متعب حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري يصل في هذا المسار. بينما المركز الخامس شعار بن عبده مع تحديات المميزة مع نجم عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الغفراني المري يصل مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء مشاهدينا متابعين الكرام، الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل. لكن نعود مع بحري مع الصدارة مع البداية مع المركز الأول بشعار العطية. من يقدم لنا بحري أيضا في هذا المسار المتميز والجميل؟
بينما المركز الثاني وتابع هنا أيضا مع المركز الثاني في هذا الانطلاق النادر مع ثاني التحديات محسن بن علي بن مبارك بن سالم بن فراج، بينما وتابع أيضا شعار البطين مع بطرس علي بن محمد بن حمد البطين المري يصل في هذا المسار. المركز الرابع من جرحب يتقدم في هذا المسار المميز مع متعب في هذا الانطلاق حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري، ولكن اسم جديد يصل في دائرة النداء والإذاعة، يصل السنافي محمد بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان، يصل شعار بن ضرمان مقدمة لنا السنافي في هذا المسار المميز والجميل. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول مع البداية. يا سلام، الله الله الله، تابع هذا الأداء النادر، يغير النادر إلى الصدارة، والبطين يشكل الضغط على النادر مع بطرس في هذا المسار المميز، في هذا المسار الرائع والجميل. يا سلام، إذا النادر مع البداية، النادر مع المركز الأول بانطلاقته المميزة والجميلة والرائعة بشعار محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج. يا سلام يا سلام يا النادر. المركز الثاني بطرس مع المركز الثاني في هذا المسار بشعارك البطين علي بن محمد بن حمد البطين المري. المركز الثاني وتابع شعار العطية، يصل أيضا مقدما لنا هنا بحري حمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية، يصل شعار الخيارين مقدما لنا أيضا هنا الوصول في هذا المسار الفارس زايد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، يصل بالتحديات المميزة، وأيضا بن عبده يصل أيضا بتحديات الرائعة والجميلة مع نجم ومع عز أيضا في هذا المسار المميز والجميل. لكن نعود مع البداية، نعود مع النادر مع المركز الأول مع الصدارة، يقدم لنا هذا الأداء المميز، يقدم لنا هذا العطاء الرائع، بوابة الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو اللي ما بعد كيلو إلا الناموس والانتصار، والنادر سيد الموقف، النادر مع البداية، النادر مع المركز الأول بشعار بن فراج محسن بن علي بن مبارك بن فراج، والوالد علي بن مبارك بن فراج أيضا حاضر متابع لهذا الانطلاق، وسعود بن علي بن فراج يتابع النادر. الله، إذا مشاهدينا الكرام، تهنئة من المخرج محمد بن خزينة إلى الوالد علي بن فراج. خلاص الشوط مع النادر، ما شاء الله على هذا الأداء المميز، ما شاء الله على هذا الأداء، والسيارة الثالثة في رصيده في هذا الموسم يحتكر المركز الأول في 3 مهرجانات كبيرة. سلام النادر، سلام بن فراج، سلام على هذا الأداء المميز والجميل والرائع. أرفع لك القبعة يا بن فراج أيضا على هذا الأداء المميز وأداء النادر، ما شاء الله، الله يحفظك يا النادر على هذا الأداء المميز. الله الله الله، سلام النادر، سلام للوالد علي بن فراج، وإلى سعود بن علي بن فراج، وإلى محسن بن علي بن فراج على هذا الأداء المميز والجميل. تهانينا والناموس على هذا الأداء. المركز الثاني وصل مشاهدينا الكرام بطرس علي بن محمد بن حمد البطين المري. المركز الثالث وصل مع المركز الثالث لمس لحمد بن محمد بن حويل الغفراني المري. والمركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الكرام من الطيب جار الله بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان. المركز الخامس وصل أيضا الفارس زايد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا شوط الختام، ولكن النادر أيضا يحضر في هذا الصباح المميز، وهو أيضا من الندر، يعتبر في هذا أيضا الانطلاق المميز والجميل بأدائه المميز والجميل. أحد النوادر الكبيرة يحضر في ميدان التحدي أيضا بشعارها المميز أيضا والكبير، شعار بن فراج الغني عن التعريف. يحقق هذا الناموس الغالي 12 دقيقة 54 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى الوالد علي بن فراج وإلى أبنائه الكرام محسن وأيضا سعود وجميع الأخوان وجميع مشجعين أيضا شعار بن فراج في هذا الانطلاق ومشجعين النادر. تهانينا والناموس، واسعد الله صباحك يا بن فراج على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني كان الوصول من بطرس أيضا بشعار البطين 12 دقيقة 57 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن محمد بن حمد البطين المري. المركز الثالث وصل مع المركز الثالث مشاهدينا متابعينا الكرام لمس، وأيضا توقيتها الزمني 12 دقيقة 59 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى حمد بن محمد بن حويل الغفراني
المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المميزة، وأيضا نذكر من خلال الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية بصاحبة أيضا شلفة الحيل الإنتاج في هذا الصباح، وكان حاضرا العطية مع تحدياته المميزة وشعاره المميز. الشاهينية من اختطفت شلفة الحيل الإنتاج منصور بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. تهانينا والناموس على هذا الفوز، وهي أيضا صاحبة التوقيت الأفضل والأميز في هذا الصباح بتوقيت زمن وقدر 12 دقيقة 22 ثانية جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمنصور بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما نذكر بصاحب أيضا شلفة زمول الإنتاج وهو معجز بشعار سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري بن مهيره، من حضر أيضا بحضور معجز في هذا الصباح واختطف خنجر الفنظيل الإنتاج. تهانينا والناموس يا بمهيره على هذا الفوز وهذا الانتصار. مشاهدينا الكرام نذكر أيضا بصاحبة الشوط الأول الرئيسي للهجنة السودانية في هذا الصباح المميز في هذا الانطلاق، وهي علابة بشعار أيضا سعيد بن فرج بن محمد بن حمد المنصوري. تهانينا والناموس على هذا الفوز. بينما نذكر بصاحب الشوط الأول الرئيسي أيضا القعدان